سي بون. اون بو كومونسي الاخوان، كلشي مافيشي اللي متبع بعدا الريزين هو الاول. نشوفوا بعدا واش حنا خدامين ولا ما خدامينش. يلا تلامذ، يلا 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 ديروا الصف، ديروا الصف. اللي ما دار الصف صيفطوا لبرا. معلم نديروا 45 واحد دير الصف. صوفانتي غا تيخرج هو تيدخل. شو دير صف، كلشي مافيشي سلايد موديل يلا اللي مافيشي موديل طابي واحد. على بركة الله سيدي، بسم الله العلي. يلا سيدي بسم الله. دونك برومييرمون، دونك شنو غادي نشوفو ان شاء الله اليوم؟ سي تو سامبلومون اون فا بارلي سيور سكون ابل لاكتيف ديريكتوري. دونك شنو هو لاكتيف ديريكتوري؟ سي تو سامبلومون واحد لا باز دانيير اللي تنجمعو فيها حنا هادوك لي زوبجي سكون ابل لي زوبجي. شنو هما لي زوبجي؟ اوبجي سي تو سامبلومون utilisateur user, ordinateur unité d'organisation اللي غادي نشوفوها من بعد شنو هي، جروب ديوتيليزاتور باغ اكزومبل ولا جروب دورديناتور. هادو كيتسموا سكون ابل دي زوبجي. اوكي، هاد لي زوبجي هادو كندخلوهم سكون ابل اون باز دانيير. دونك الا سمعتي اكتيف ديريكتوري ولا اوبن ال داب ولا اي بي ام ال داب انسي دو سويت، تو سامبلومون اون باز دانيير اللي كتجمع واحد ان سيغتان جروب. دابا ايماجينا افيك مو باش نرجعو ل 1900 تركدو اشنو كان. دونك انت اولا بغيتي تعطي لواحد لوتيليزاتور ان دروا ولا شي حاجه، خصك تمشي لشاك بيسي، شاك كليون كتعطيه واحد لو دروا اولا تعطيه باغ اكزومبل واحد ان في تيست 5. دونك جمعناهم في اون با ويلي انا ما بغيناش. دونك جمعناهم في اون باز دانيير. جو بونس واقيلا غنحيد هاد السلايد باش ما يديش ليا داك الابلود، ما كاينلاش. دابا مزيان، دابا الصوت مزيان. دونك عندكم لي سلايد صافي، لي سلايد عندكم ما كاينلاش نحتاج انا كاع ندير الدوكيمون غادي نديرو ان شاء الله ملي نديرو لي تي بي. دونك بلا جمعنا هاد المسائل هادو كاملين سكون ابيل اون باز دانيير. دونك سونتراليزينا لا جيستيون ديال لي زوتيليزاتور اللي عندنا حنايا في البارك انفورماتيك، واحد سونتين ولا دي ميلي ديوتيليزاتور، باش ما نبقاش انا كل مره شاك يوتيليزاتور غنعطيك شي حاجه خصني نمشي نديبلاصي عنده. باغ اكزومبل ان يوتيليزاتور نسى المود باس ديالو. دونك الا نسيت المود باس ديالي شنو خصني ندير؟ خصني نمشي لعند داك اليوتيليزاتور سلايد باقي ما دخلش لي سلايد، انا غير قلت لكم افيشيو الموديل وعاد ندخل معاك للسلايد. هذه غير تو سامبلومون اون انتروداكسيون للكور، متفقين؟ قبل ما ندخلوا للكور اون انتروداكسيون. دونك بلاص ما نمشي انا لهذاك اليوتيليزاتور شاك بيسي ونمشي نرينيسياليزي ليه المود باس، نقدر في الانترفاس ديالي ديال لو سيرفور اكتيف ديريكتوري يعني لا باز دانيير ال داب، كنمشي نختار داك اليوتيليزاتور كليك ضغبه ريزيت مود باس. هذه من بين الوسائل ولا لي زيتيليتير باش ينفعك سكون ابل ان سونتر دو جيستيون او ان سونتر ديوتيليتير ديال لي زيتيليزاتور كاملين. دونك ما كنبقاوش حنا كل. دونك اللي مهم باش تفهموا انت في لاكتيف ديريكتوري سي سامبلومون واحد الانترفاس اللي جامع فيها لي زوبجي. دونك نتفاهموا لي زوبجي شنو هما لي زوبجي؟ utilisateur ordinateur جروب السيرفر انسي دو سويت، هادو كاملين كيتسموا دي زوبجي. دونك اسيدي نبداو على بركه الله. دونك لو موديل 1 برومييرمون كاين هذاك لا فوتو ديال لو سلايد. دونك بريزونطاسيون دي سيرفيس دو دومين اكتيف ديريكتوري في دونسومبل دو موديل. دونك هذا الموديل ان شاء الله اللي غنحاولوا نديروه اليوم هو شي موديل اخر. دونك غادي نشوفوا برومييرمون اون بريزونطاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري، لي زيدونتيتي لي زاكسي. اوكي، دونك بدلوا لا روباسك الله يرضي عليكم في داك اللين ديال ميديا فاير باش تيليشارجيو هاد لي سلايد، حيت انا ما خدامش بلي دوكيمون. دونك خصكم تيليشارجيو سلايد باش تتبعوا معايا. غنشوفوا لي كومبوزون و لو كونسيبت ديال لاكتيف ديريكتوري، ونشوفوا comment on peut installer un service de domaine Active Directory et comment on peut étendre l'identification de l'Active Directory. Suivant, bien sûr, هاد la leçon 1 ما غاديش نبقى نقرا في هاد لي تروك هادو ديال شكون نابيل لو سومير. دونك نبداو لو بروميير سلايد اللي عندكم تما protection des informations en quelques mots. متفقين؟ دونك لي زانفورماسيون اللي كيسيركوليو عندي في لو بارك انفورماتيك. دونك جي باغ اكزومبل un certain utilisateur ou une centaine des utilisateurs ont des données. Par exemple, un dossier partagé sur un serveur ou là. Donc, je dois sécuriser mon dossier.
خصني هذاك لو دوسي ديالي يكون سيكوريزي. اوكي باش ملي بغى اكسيدي ليه ليوتيليزاتور خاص يكون عنده لو droit ديالو كو سوا غنعطي لهاد ليوتيليزاتور ليكتور ولا هاد ليوتيليزاتور غادي نعطيه باغ اكزومبل موديفيي ainsi de suite. Donc il s'agit tout simplement de se connecter des utilisateurs aux données dont ils ont besoin. يعني عنده واحد لو سيرفور les utilisateurs ديالو ont besoin d'accéder لهاد لي données. Donc exemple, si vous n'avez pas une base de données Active Directory, ok, si vous n'avez pas une base de données Active Directory, ما عندكش داكشي centralisé. Imaginez avec moi chaque donnée ou chaque dossier partagé par exemple un utilisateur خصك تمشي déplacer حتى لهذاك لو سيرفور اوكي وتعطي لاكسي. هذاك ليوتيليزاتور باغ اكزومبل ملي غادي تبغي تعطيه لاكسي فين كاين فين مسجل؟ نهضروا على لاسام مسجل في لاسام. لاسام سي كوا؟ لاسام سي اون باز اللي مسجله فيها لي زوتيليزاتور و لي جروب اون لوكال. لا باج اون بارل دو لا باج 4 protection des informations. Donc la page 4 ok. Donc هذاك ليوتيليزاتور ملي غادي نبغي نمشي ندخل انا لهذاك لو سيرفور اللي عندي سيرفور فيه داتا. دونك سيرفور 1 فيه ان دوسي داتا بغيت هذاك الدوسي داتا غير اكسيديو ليه لي زوتيليزاتور ديالي. دونك باش ناجوتي واحد لوتوريزاسيون موديفيي ولا هذا با دو بريزونطاسيون لا سي سلام خصك تيليشارجي خويا لي سلايد. انا ما عندي لا 3 جي دونك عطيتكم انا ديجا لي سلايد تيليشارجيو لي سلايد الله يهدي عليكم وتبعوا معايا تما اوكي. با دو بريزونطاسيون بالنسبه للدوكيمون. لي سلايد ها مرة عاود لاح لكم سي محرزي بدلوا ديك الارباس كما بين ندير فيها ريبونكم الله يرضي عليكم اوكي ميرسي بوك. دونك شنو قلنا؟ الا بغيت هذاك ليوتيليزاتور نعطيه واحد لو دغوا داكسي في واحد لي سيرفور. المشكل فين كاين هو انه منين غادي نجيب داك ليوتيليزاتور راه فين مسجل في لاسام لوكال ديال هذاك لو بيسي ما نقدرش نجيبو عندي ما مسونطراليزيش لا جيستيون ما غاديش يعرفوا اصلا. La seule chose que je peux faire, c'est tout simplement ajouter ce qu'on appelle tout le monde. شنو هو tout le monde؟ يعني n'importe qui va accéder لهاد لو دوسي بارطاجي عنده موديفي. يعني ما عنديش ان جيستيون ما كنقدرش نجيري لي زوتيليزاتور ديالي جو بو با لي جيري. هذا كلهم غادي ندخلهم tout le monde. هذا هو الحل الوحيد اللي عندي متفقين. هنا لا الا كانوا لي زوتيليزاتور ديال كاملين داخلين في سكون ابل ان باز دو دوني اكتيف ديريكتوري دونك جو بو في هذاك لو سيرفور داتا ملي غنبغي ناجوتي اون ليست ديال لوتوريزاسيون جو بو يوتيليزي هذاك لي زوتيليزاتور. علاش؟ لانهم سونطراليزي داكشي عندي كلشي عندي في لاكتيف ديريكتوري. هذا غنعطيه موديفي هذا غادي نعطيه اش كيقولوا له ليكتور هذا غنعطيه كونترول توتال اي انسي دو سويت. دونك سا سي سكون ابل لا سيكوريتي بالنسبه لي زيدونتيتي. دونك ايديا الا سميتي ايديا سي تو سامبلومون ايدونتيتي اي اكسي. شنو هي ليدونتيتي وشنو هي لاكسي؟ ليدونتيتي هو داك ليوتيليزاتور بحال لا كارت ناسيونال. فاش كتبغي تمشي تجيب انت واحد السيرتيفيكا ولا باغي تمشي تجيب اسيدي واحد شهاده السكنه ولا هذا كيقول لك عطيني لا كارت ناسيونال ديالك. يعني بروفي موا فوتر ايدونتيتي شكون انت باش غادي نعرفك كتعطيني اون ايدونتيتي. بالنسبه لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ليدونتيتي سي اليوزر اي لو مو دو باس متفقين. دونك بلاص ما تعطيني انت لا كارت ناسيونال غتعطيني ان يوتيليزاتور ان مو دو باس. دونك البروبليم فين كاين؟ حنا بالنسبه لنا لا كارت ناسيونال شكون اللي معترف بها؟ معترفه بها وزاره الداخليه اوكي هي اللي عطاك مطابع لك فيها تمايا بانه هذا السيد حامل البطاقه الوطنيه راه هو سمير عثماني باغ اكزومبل اوكي. ولكن بالنسبه للسيستيم ديكسبلوطاسيون ملي كنعطيه ان يوتيليزاتور او مود باس شكون هو اللي كيبروفي لي ليدونتيتي؟ سي لاكتيف ديريكتوري. لاكتيف ديريكتوري هو اللي تيقول لي واش هذاك ليوتيليزاتور سي ان فري يوتيليزاتور في لو دومين ديالي ولا ان يوتيليزاتور اكسترن. يعني الا عطيت واحد ليوتيليزاتور واحد المود باس اللي ماشي هو هذاك ما غاديش يقبلوا لي لاكتيف ديريكتور غايقول لي هذا سي ان يوتيليزاتور اكسترن. عطيته ان يوتيليزاتور مود باس من الدومين ديالي كيقبلوا سون كا بروبليم. ديك الساعه ملي كتدخل الدوني كتشوف شنو عندك انت واش عندك ليكتور ولا عندك موديفي ولا هذا. دونك الاا اوثنتيفيكاسيون اوتوريزاسيون اي لاكاونتين اوكي. برومييرمون خصك لوثنتيفيكاسيون كون جاكسيد ملي كنبغي وعليكم السلام ورحمه الله كون جاكسيد ان دوسي ملي كنبغي ناكسيدو لواحد لو دوسي اول حاجه كنديرها شنو هي لوفيرتور دو سيسيون سي لوثنتيفيكاسيون. شكون انت سيدي دخلتي من الباب حبسك السيكوريتي حبس شكون انت كتعطي لا كارت ناسيونال. هنا شنو غادي نعطيه؟ غنعطيه ليوتيليزاتور ولا مود باس متفقين. هذه هي اول حاجه دوز من عند الاساس هو الاول كتاوثنتيفيا واش انت منا ولا ماشي منا. انت من عندنا سير الا كنتي معاه الله يعاون مزيان. لوتوريزاسيون دونك ها انت دخلتي
اولا بليتو ها تاوثنتيفي اسيدي عرفتك انت بلي راك مغربي حامل البطاقه الوطنيه مغربيه، ولكن واش عندك اوتوريزاسيون تدخل هذا المبنى؟ يعني باغ اكزومبل البرلمان ولا هذا ولا فين داخل ولا الوزاره، واش عندك لاكسي تدخل هذه الوزاره؟ دونك هذه هي اللي كتسمى اوتوريزاسيون. حتى في السيستيم ديكسبلوطاسيون فاش كتقول لي فوالا جو سوي ليوتيليزاتور ها المود دو باس ديالي، متفق معك اسيدي راك انت ديالنا ماشي مشكل، ولكن واش عندك اون اوتوريزاسيون من عند لادمينستراتور بور اكسيدي لهذا لو دوسي؟ كتقول لي فوالا جي باغ اكزومبل لوتوريزاسيون ليكتور دونك جو بو لير لي دوني، j'ai l'autorisation modifiée, je peux modifier les données et ainsi de suite. ديزولي نشوف الوالد شنو بغا. السلام عليكم. مازال بخير كلشي مزيان بخير على خير. اوكي سيدي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ديزولي كان عندي واحد لابيل من عند الوالد. دونك اون كونتيني وصلنا دونك لوتوريزاسيون. قلنا ملي تنبغيو ندخلو اوتوماتيكمون تيطلب منك ليوتيليزاتور مود باس دخلتي كيشوف معاك لوتوريزاسيون شنو عندك. اوكي لقى عندك عنده واحد لا ليست، هذاك العساس عنده اون ليست مقيده عنده ليوتيليزاتور باغ اكزومبل 121 عنده كونترول توتال. دونك كتدخلك هذيك لا ليست اشنا هي غادي نشوفوها من بعد ان شاء الله في واحد الموديل من بعد سكون ابيل لي سي ال. هذيك لا سي ال فيها باغ اكزومبل ليوتيليزاتور 121 عنده لوتوريزاسيون موديفي لو كونترول توتال. On passe vers l'accounting. Donc l'accounting c'est la gestion de compte. بالنسبة لنا حنا la gestion de compte c'est simple. La gestion de compte ديالنا حنا عندنا sur Active Directory. Donc je gère les comptes ديالي كنعطيهم autorisation هذا et ainsi de suite. Donc la confidélité, l'intégrité et la haute disponibilité. هادو هما les trois concepts ديال Microsoft. Premièrement تتقول لك اسيدي la confidélité. Les données خصهم يكونوا confidentielles. يعني l'utilisateur اللي ما عندوش l'autorisation pour accéder ولا هذا ما يدخلش. C'est la même chose que la contrôle d'accès سي حسن بحال l'access list ديال سميتو ديال سيسكو. نسيت شكون فيها كيعطيك فيها l'adresse IP source, l'adresse IP destination شنو عندنا البور. C'est la même chose. Donc هنا عندنا utilisateur اس اي دي ديال l'utilisateur و l'autorisation اللي عنده. Donc bien sûr la confidélité لحقاش chaque utilisateur الا ما عندوش le droit ما يدخلش. L'intégrité يعني les fichiers ne sont pas modifiés par un tiers. OK. L'availability ديزولي الخوت صبروا معنا راكم عارفين هادشي ديال التخواشي هذا نقدر واقيلا نبدل لا دات وندير لحد 121. دونك نديرو الكور ديك الساعه نشد الطريق. انا عزيز عليا نشد الطريق بالليل نجي ديك الساعه 11:30 ولا 12 عادي ما كاين حتى شي مشكل. لحقاش ما نكذبش عليك هادشي غيمرضني انا هاد لا تخواجي ما تنحبش نخدم بها. جو توت فاصون حنا ندوزو اليوم بخير وهاد الحد الجاي عطيه ليا. اوكي الحد الجاي ان شاء الله عطيه ليا تا هو ندوزو. اوكي دونك فين وصلت؟ عافاكم فين وصلت الله يرضي عليكم. واش بدينا لو سلايد 5 على حسب ما كانت كتقطع لي الصوت؟ بدينا لو سلايد 5 نو. دونك وصلت لا ديسپونيبيليتي مزيان. لا ديسپونيبيليتي داكشي اللي قلت لكم. دونك لا ديسپونيبيليتي تو سامبلومون ان فيشير خصو يكون اون ديسپونيبيليتي يعني لاكسي ديالو ما يطيحش. اوكي عاد من بعد غادي ندوزو لو سلايد 5 اللي فيه ليدونتيتي اي اكسي ليديا. دونك ديجا ليديا شفناها. اوكي ليديا شنو قلنا؟ سي ان ايدونتيتي يعني ان كونت يوتيليزاتور هو الاول enregistré bien sûr dans un magasin d'annuaire. دونك بالنسبه للورك ستيشن كاين في لاسام لوكال. بالنسبه لاكتيف ديريكتور بالنسبه للدومين كاين في لاكتيف ديريكتوري هو اللي تيجيري هاد لي زوتيليزاتور كاملين تما فين تيكونوا اورجسترين. Bien sûr c'est une entité de sécurité représentée d'une manière slide 5. Le slide 5 s'il te plaît. Slide 5. Donc représentée d'une manière avec les SID. شنو هو les SID؟ بالنسبه لي انا ملي كنافيشي لاكتيف ديريكتوري سي فغي انهم تيبانوا لي افيك دي نو، ولكن لاكتيف ديريكتوري نو جير با لي زوتيليزاتور افيك لي نو، il gère les utilisateurs avec les SID. يعني شاك utilisateur عنده واحد لو نيميرو SID كي ايدونتيفيه وهذا لو نيميرو SID يونيك ما غتلقاش عند شي utilisateur او. نقدر ان utilisateur نسميه اشرف ونعاود نكري عاوتاني ان utilisateur اخر نسميه اشرف. غادي نشوفوا هاد لابارتي من بعد كاين واحد لابارتي اخرى كتبدل ولكن ما غيكونش عندهم لو ميم اس اي دي. اون اوتر شوز باغ اكزومبل جا ليوتيليزاتور اشرف كان عندي اشرف اوكي وكنت عطيته واحد لوتوريزاسيون في واحد لو دوسي قلت ليه عندك موديفي في واحد لو دوسي واحد لو طون سوبريميت هذاك الاشرف اوكي وبا كوانسيدونس تفكرت بان شنو ما خصنيش نسوبريمي عاود رديت ان اوتر يوتيليزاتور جي كري ان يوتيليزاتور سميتو لو ميم نو اشرف حتى حاجه ما بدلتها. هنا ما غيقدرش ياكسيدي لو دوسي اللي كان فيه. علاش؟ لانه لو دوسي في هذيك لا ليست اس ال
ما كنسجلوش لي نون كنسجلو لي اس اي دي. فوالا سي با لو ميم سي با لو ميم يوتيليزاتور ميم سي افيك لو نون لو ميم نون لو ميم كانونيكال نيم وهذا ما غاديش يقدر. علاش؟ لانه ملي جينيريت ان نوفو يوتيليزاتور جينيريت ان نوفو اس اي دي. دونك ملي مشيت اكسيدي لهذاك اليوتيليزاتور سي فغي ملي كنمشي لديك الداتا كنمشي نموديفي البارطاج ان تي اف اس ولا لي زوتوريزاسيون ان تي اف اس جاجوت ليوتيليزاتور افيك سون نون ولكن اون اريير بلون راه كاين الاس اي دي اي نون با لو نون ديوتيليزاتور. دونك واخا اجوتي ان نوفو نون واخا نعاود نرجع اشرف بلو ميم نون ما غيقدرش اكسيدي. خصني نمشي لداك لو دوسي نسوبريمي هذيك لا سي ال ونعاود اجوتي اون اوتر سي ال افيك لو نوفو اس اي دي وديك الساعه يقدر يدخل. Donc ça, ce qu'on appelle SID, l'identificateur de l'utilisateur. Donc l'autre partie, c'est la ressource, faire un dossier partagé, ok, sécurisé par exemple par un descripteur de sécurité. Donc, on voit l'ACL. Donc l'ACL, on voit le descripteur de sécurité qui contient les ACE. Donc, رد معايا البال الله يرضي عليك ما تلفش معايا. Donc ACL هي اللي جامعه les ACE. Donc غنلقى plusieurs ACE, donc 3 ACE par exemple sur une seule ACL هي اللي مجاريه داكشي كامل. دابا باش غنشرح لكم لا سي او غادي تفهموني مزيان. راه لا سي او هي اللي فيها الاس اي دي بلس لوتوريزاسيون. دونك هذاك ديك لانين فاش كنمشي نسيكوريزي ان دوسي كنمشي لان تي اف لا سيكوريتي ديالهم نبقى ناجوتي في لي زوتيليزاتور شاك لين سي اون ا سي او. الا جمعت هذوك لي سي او كاملين فين تيتجمعوا في لا سي ال. متفقين معايا؟ الله يرضي عليكم شكون يفهمني طبي واحد. chaque ligne avec les ID et l'autorisation كتسمى une ACE. هادوك لي ACE كاملين ملي تنجمعهم كاملين كيتجمعوا في une ACL هي اللي كتبروتيجي ليا لو دوسي. مزيان دونك اون كونتينيو اون باس فيغ لو سلايد 6 l'authentification et l'autorisation. دونك داكشي اللي شرحتو غادي نعاودو نشرحوه دابا مزيان. دونك بيان سور ان utilisateur présente des informations هادي هي l'authentification. كنعطيك واحد لي زانفورماسيون d'identification ان utilisateur et un mot de passe. ديك الساعه كنبروفي ليدونتيتي ديالي اوكي وعليكم السلام ورحمه الله. من بعد لو سيستيم كري ان جيتون وراد معايا البال الله يرضي عليك. ملي كتمشي في الويندوز 7 كتبغي تلونسي ان بروغرام اوكي كيقول لك دائما ديك وي ولا نو او سكون ابل هذاك الكونترول بارونتال ماشي كونترول بارونتال لو كونترول ديال لابليكاسيون اليو اس اي اوكي. هذاك سي تو سامبلومون علاش دارتو مايكروسوفت وكاين الاغلبيه ديال الناس ما تيحملوش حيت اين فوا كتفتح لا سيسيون ديالك في البيسي ديالك يلاه كتشعل البيسي كتفتح لا سيسيون ديالك كتدخل ليوتيليزاتور كتدخل مود باس كيتكري سكون ابل لو جيتون. هذاك لو جيتون شنو فيه الاس اي دي ديالك الاس اي دي دي جروب اللي انت مومبر فيهم وفيه لي بريفيليج. دونك فيما كدور نتا ليوتيليزاتور اين فوا هو فاتح لا سيسيون ديالو فيما كيبغي انستالي ان لوجيسيال ولا اكسيدي لان دوسي بروتيجي بار اون ا سي او ولا نيمبورت كوا ديما كيبقى غادي مع لو جيتون ما كيطلبش منك ليوتيليزاتور المود باس. عمرو طلب منك ليوتيليزاتور المود باس لا. ملي كتبغي تدخل شي دوسي ما كيطلبش منك فوالا تابعك ديما هذاك لو جيتون غادي معاك اوكي. هذاك لو جيتون ديالك غادي معاك هو اللي فيه دوك لي زانفورماسيون ديدونتيفيكاسيون ديالك. هذا هو البروبليم علاش مايكروسوفت والويندوز فيستا وال7 وال8 داروا هاد الاي اس سي. حنا الاي اس سي ما كنستعملوهش علاش؟ لان لو فات دو وي او نو راه سي بانال دائما غيبقى كليكي على نو وي ولا نو. ولكن الا كنتي مبروتيجي انت لا سيسيون ديالك بالمود باس راه الا درتي ليها لو كونترول بارونتال داك الاي اس سي راه اشاك فوا كتبغي ندخل شي دوسي ولا تبغي تانستالي شي لوجيسيال غيطلب منك لو مود دو باس. متفقين؟ بيان سور الا طلعتي لهداك لو نيفو ديال اليو اس سي. علاش هنا باش الا انت من بلاصتك الله يرضي عليك من البيسي ديالك وجا شي واحد في بلاصتك انت بلا ما تعيق بالزربه بغى انستالي ان كيلوغر ولا ان لوجيسيال ولا هذا غيطلب منه المود باس. سي هذا هو لو بينيفيس ديال اليو اس سي. ولكن حنا ما كنستعملوش لان كنستعملو غير وي ولا نو كندوزوه ما تنحملوش اصلا. كتبان لينا راه سي اون شوز بانال بار مايكروسوفت ابارامون سي با اون شوز بانال. ليوتيليزاسيون ديالها اللي سوفون اوتيليزي في لي زونتربريز كنخدموا بها غادي تخدموا بها حتى في لي تي بي ديالكم غنوريها لكم كيفاش. غنكريو ان كونت ادمينستراتور وغنكريو ان كونت يوتيليزاتور وملي غنبغي ندخل ما غندخلش بالكونت ادمينستراتور. علاش؟ شكون يقول لي علاش؟
علاش ما بقاش ندخل بكونت ادمينستراتور، حيت دائما تابعني لو جوتون ديالي. دونك غنولي ندخل بان كونت اوتيليزاتور، وفيما غنحتاج شي موديفيكاسيون غندخل المود باس ديال l'administrateur. Question de sécurité. Là, pour ne pas avoir le jeton, c'est Hassan. Il a دخلت بالادمينستراتور غيكون عندي لو جوتون. Pour avoir le jeton خصني ندخل المود باس. chaque utilisation بغي غير ندخل لاكتيف ديريكتوري غيقول لي وي ونو، غنقول ليه وي، غيقول لي عطيني ليوتيليزاتور المود باس، لحقاش لو جوتون ديالي ne contient pas un privilège pour accéder لهذاك لاكتيف ديريكتوري. متفقين؟ دونك هذا هو لو جوتون. دونك لو جوتون il contient les informations ديالك. ملي غنبغي ناكسيدي لو دوسي اولا لا ريسورس ديالي، هذيك لا ريسورس سيكوريزي بار ان اي سي ال، وسط منها كاينين دي سي او، شاك سي او il contient une autorisation ان اس اي دي. دونك هنا شنو غادي يدير هذاك لو سيرفور اللي غناكسيدي ليه، لو سيستيم ديكسبلوطاسيون شنو غادي يدير بحال الاساس. عطيتك انا لو جوتون ديالي، فاش جيت عندك بغيت ندخل ما عطيتكش ليوتيليزاتور مود باس، صافي راني داخل، ولكن غادي تفيريفي معايا لو جوتون بحال قلتي اون كارت. غادي يشد ديك لا كارت، غادي يدوزها في واحد لو ليكتور. شنو غيقرا منها؟ غيقرا الاس اي دي، غيشد الاس اي دي ديالك، غيفيريفيه مع ديك الاس سي او، الاس ام مسجل فيها الاس اي دي. الا كان اس اي دي بحال غيعطيك هذيك لاتوريزاسيون اللي كاينه، يعني موديفيكاسيون ولا هذا. هذه من جهه. من جهه اخرى يقدر يكون الاس اي دي ديال لي جروب ديالك، انا جو سوي يوتيليزاتور عندي موديفي مي جو سوي ممبر دان جروب اللي عنده اوتوريزي. متفقين؟ دونك اوتوريزي الا باغ اكزومبل كونترول توتال. دونك ملي غيفيريفي معايا الاس اي دي ديالي، وغيفيريفي معايا الاس اي دي ديال الجروب ديالي، ومن بعد غادي يدير لو كيميل. شنو هو لو كيميل؟ غيعطيني لا ميور شوز اللي هي كونترول توتال. Et après, bien sûr, le jeton de sécurité de l'utilisateur est comparé avec la liste ACL ou la liste ACE pour autoriser le niveau d'accès demandé. On passe vers le slide 7, l'authentification. Donc, comment on peut authentifier les gens sur Active Directory? Donc, l'authentification, c'est un processus de vérification de l'identité plutôt d'un utilisateur. Donc, l'identité d'un utilisateur, elle comprend le nom, et il comprend un secret. En général, c'est un secret. علاش؟ لأن le secret soit كيكون un mot de passe, soit كيكون une carte à puce, soit كيكون une fingerprint ou ce qu'on appelle une empreinte، يعني داك البصمة كتحط البصمة ديالك كدوز، دونك حتى هذه كتسمى un secret ولا un mot de passe. اوكي، دونك هادو هما لي 3 ميثود. اغلبيه كنخدموا حنا بلي مود باس. اوكي، مي كاين مود باس، كاين لا كارت à puce وكاين fingerprint ولا l'empreinte digitale. Donc, l'ouverture du session locale او authentification d'ouverture de session sur l'ordinateur local. ملي غنبغي نحل لا سيسيون ديالي في الورك ستيشن، يعني في البيسي ديالي اون لوكال، كنعطيه ليثنتيفيكاسيون اوتوريزاسيون، كنعطيه باغ اكزومبل utilisateur او مود باس. Et bien sûr, lorsque j'accède à un autre serveur par le biais du réseau. Voilà. كاين حتى لا reconnaissance vocale. دونك الا مشينا كاين لا reconnaissance vocale وكاين لا كاميرا ديال سي حسن. دونك لو سيكري راه un petit peu amélioré. C'est bon. Donc on passe vers le slide 8. دونك هذا هو لو جيتون. دوك لو جيتون ديال لاكسي يوتيليزاتور كيف ما قلت لكم فيه الاس اي دي ديال اليوتيليزاتور، فيه الاس اي دي ديال لي جروب اللي راني ممبر فيهم، فيه لي بريفيليج ديالي وفيه اوتر انفورماسيون. فهمتوا هاد القضيه هادي؟ اوكي، دونك لو جيتون il contient الاس اي دي يوتيليزاتور ديالي، اس اي دي اورديناتور اي لي بريفيليج. دونك فيما كنبغي ناكسيدي لشي دوسي، لا ليست ACL ولا لا ليست ACE est comparée avec les SID من لو جيتون ديالي. Premièrement, il compare ديال les utilisateurs الا عندك شي حاجه كيعطيها لك. دوزيامون كيكومباري ديال الجروب الا عندك شي حاجه تيعطيها لك. لو ديسكريبتور ديال لا سيكوريتي، لو سلايد 9 سويفون. دونك هذا هو لي ليست ACL. دونك كيف ما شفتوا اون ليست ACL il contient plusieurs listes ACE. دونك لا ليست ACE هي ديك لا لين اللي فيها ليوتيليزاتور وفيها لوتوريزاسيون اللي تنعطيه. دونك لي سلايد راه عندكم دي كومونتير اللي من بعد ان شاء الله الا بغيتو تعاودوا تقراوهم ماشي مشكل. On passe vers le slide 10, l'autorisation. Donc l'autorisation est le processus qui détermine s'il faut accorder ou refuser à un utilisateur un niveau d'accès. Donc رد معايا البال كيفاش غادي يديروا تمايا. ها لو جيتون على اليسار ديالك وها الاي سي ال على اليمين ديالك. كاين ولا ما كايناش؟ دونك جو كومبار لوتوريزاسيون لا سي او ديالي شتيها، جو كومبار هذاك الاس اي دي اللي كاين في لا سي او avec les ID que ça soit ديال l'utilisateur ولا ديال le groupe. هذيك c'est comme ça qu'on vérifie l'autorisation اللي عندك. متفقين؟ slide 11 l'authentification autonome.
Donc comparer l'authentification autonome avec l'authentification le magasin d'Ania Active Directory. Donc l'authentification autonome, chaque utilisateur qui est authentifié seulement في la workstation ديالو او في le PC ديالو. الا مشى لشي PC اخر ما عندوش لاكسي. علاش؟ لان كلشي داكشي كاين غير لوكالمون. شاك ماشين عندها لا سام ديالها، عندها لي زيتيليزاتور ديالها، داكشي ماشي سونتراليزي. ابارامون بالنسبه لاكتيف ديريكتوري لا، لاكتيف ديريكتوري اون فوا تكون انت مومبر دي دومين اوتوماتيكمون كاع لي زورديناتور كي سون مومبر دي دومين تقدر تحل فيهم لا سيسيون ديالك سون كا بروبليم. متفقين؟ سكي كونترير في الجروب دو ترافاي. الجروب دو ترافاي لا، شاك ماشين عندها يوتيليزاتور ديالها. اوكي بالنسبه لسيل دو دومين لا، واخا مشيتي لشي بوست اخر غير خصو يكون او ممبر دو دومين. الا كان ني با ممبر دو دومين يعني كان غير في الورك جروب راه ما غاديش يدوز لك. دونك الا كان ممبر دو دومين اون فوا كتبغي تدخل ليوتيليزاتور المود باس كيمشي كيفيريفيهم مع لاكتيف ديريكتوري تيقول له فوالا هاد ليوتيليزاتور ايت ان فري يوتيليزاتور دو دومين، عطيه لاكسي وخليه يدخل ديك لا ورك ستيشن. دونك بيان سور با دو ماغازان ديدونتيتي ابروفي، يعني ما كاينش اللي غادي ابروفيك. Plusieurs comptes d'utilisateurs difficiles à gérer, donc gestion difficile bien sûr sur les mots de passe par exemple. إلا بغيت رينيسياليزي المود باس خصني نمشي لشاك بيسي نكليكي بلا دروات على جيري هذا انسي دو سويت، خصني نبقى نعاودها في لي بوست كاملين. الوغ في لاكتيف ديريكتوري كنمشي للانترفاس ديالي ديال اليوتيليزاتور اورديناتور اكتيف ديريكتوري et je réinitialise ce que je veux. On passe vers le slide 12. Le domaine Active Directory, c'est un magasin d'identité approuvé. Donc bien sûr, هذا هو الفرق ما بين le slide 11 et le slide 12. Donc في le slide 11 قلنا il n'y a pas de magasin d'identité approuvé. في le slide 12 هذا هو l'Active Directory. كاع لي ممبر ديال l'Active Directory او لي بي سي اللي كاينين في ممبر في Active Directory كي ابروفي هذاك l'Active Directory كي ابروفي لي زيتيليزاتور. يعني الا جا عندك ان يوتيليزاتور ممبر دي دومين خليه يحل لا سيسيون. شي واحد ماشي ممبر دو دومين ما يحلش لا سيسيون. متفقين؟ وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Passe vers le slide 13. Active Directory et services d'identité d'accès. Donc, je dis l'infrastructure EDA. C'est tout simplement une infrastructure qui stocke des informations sur les utilisateurs, les groupes et les ordinateurs. شرحتها في الأول، هذا هو l'Active Directory. Un magasin d'annuaire qui stocke les objets. شنو هما les objets? Utilisateurs, groupes, ordinateurs, serveurs, imprimantes et ainsi de suite. Bien sûr, il peut authentifier une identité avec le protocole Kerberos. Donc là, le protocole de communication des utilisateurs ou les groupes c'est Kerberos. Et bien sûr, nous avons la version 5. Donc comment on sécurise l'authentification? C'est le protocole Kerberos. Donc vous avez un contrôle d'accès, je fais l'ACL, l'audit, غادي نشوفوها في un autre module, ما غاديش نشوفوها دابا. دونك لي سيرفيس اللي عندي ديال لاكتيف ديريكتوري. دونك سيرفيس دو دومين اكتيف ديريكتوري هو اللي تنهضروا عليه من الصباح. ADLDS سي تو سامبلومون ان ماغازان دانيير. دونك الناس اللي ان بتي بو افونسي غادي يفهموني وغاديش يفهموني الناس اللي يلاه شافوا لاكتيف ديريكتوري. الا كانت عندي دي زابليكاسيون كي نيسيسيت لو شيما ديال لاكتيف ديريكتوري وانا جي با بوزوان ديال لاكتيف ديريكتوري ما باغيش نيتيليزي لي زوتيليزاتور لو جروب جو بو انستالي ADLDS. Par exemple VMware vCenter il veut utiliser le schéma Active Directory باش يعطي accorder les accès. ما بغيتش او لا نعطيك ان اكزامبل. عندي لاكتيف ديريكتوري ديالي فيه لي زوتيليزاتور لا برودكسيون ديالي كامله. دونك باغ اكزومبل اون مينيستير فيها واحد لاكتيف ديريكتوري ديالها. متفقين؟ جي اون اوتر ابليكاسيون كي فو اكسيدي لو شيما اكتيف ديريكتوري موديفي فيه شي العبث. انا جي بور دو موديفي لو شيما ديال لاكتيف ديريكتوري ديالي ونضربو. متفقين؟ دونك جو بو انستالي ADLDS Lightweight Directory Services يعني سيرفيس دو دومين اكتيف ديريكتوري ليجي. وغنعطيه ان اوتر بور لان لو بور دو كومونيكاسيون اللي داير لكم ديال لاكتيف ديريكتوري ولا ال داب اون جينيرال سي 389. غنعطيه ان اوتر بور وديك الساعه يقدر يكومونيكي اسيدي ديك لابليكاسيون ضرب هذاك الادي ال دي اس ولا ما ضربوش ماشي سوقي. المهم ما تقيسش ليا لاكتيف ديريكتوري ديالي ديال لا برودكسيون. متفقين؟ دونك هذه ليوتيليزاسيون ديال الادي ال دي اس. Service de certificat Active Directory. Donc, من غير l'authentification ou من غير l'autorisation ACE, je peux délivrer ce qu'on appelle des certificats. Des certificats بحال les cartes nationales. أسيدي واخا جبتي لي أنت لا كارت ناسيونال نزيدو نقدر نسمي لكم لا سيرتيفيكا بحال باسبور باغ اكزومبل. يعني من غير لا كارت ناسيونال أسيدي ما تدخلش إلا ما عندكش باسبور. خاصك دو ايدونتيتي أو لو دو بروف. Une preuve première هي l'utilisateur le mot de passe. La deuxième preuve, un certificat. Ou une convocation. Une fiche
une certificat ou une convocation ou une attestation, on peut la dire attestation. هذا un mot exact مزيان ما ينفعنا. إلا ما عندكش l'attestation ما عندكش l'accès. هذه هي le service de certificat Active Directory. Donc j'installe un service de certificat pour délivrer ou la déployer ou باش نفرق les certificats à les utilisateurs ديالي. Donc هذاك ال ADCS كيتكونيكتا مع l'Active Directory وديك الساعة كنخرج واحد l'attestation. Voilà, attestation de conformité. Merci beaucoup سي حسن. وكنفرقها على un certain utilisateur. متفقين؟ دونك هذا هو ال ADCS. ال ADRMS نعطيكم un exemple. إلا عندك un fichier en lecture seule fichier Word en lecture seule ملي كتبغي تموديفيه شنو تيقول لك هذا لي فيشي c'est un fichier en lecture seule si vous voulez l'enregistrer ou le modifier vous pouvez l'enregistrer sous تيقول لك هاك سير enregistrer بشي بلاصه اخرى اسيدي حتى هذيك enregistrer sous ما بغيتهاش donc j'installe ADRMS ADRMS il se connecte avec les logiciels Microsoft tels que l'Office l'utilisation ديالو très forte في l'Office حتى هذيك l'enregistration نقدر نحيدها لك يعني الرايت مانجمنت سيرفيسز لي دروا ديال لي دروا ديال لا جيستيون باغ اكزومبل ديال لي زوتيليتير مايكروسوفت اوتلوك باغ اكزومبل واخا يوصلك لو ميساج في ان بي دي اف tu peux le lire tu peux pas l'enregistrer متفقين tu peux pas l'envoyer وصلك ان فيشي بي دي اف ما تقدرش ترانسفيريه وصلك تما صافي حدو تما ما تقدرش ترانسفيريه لشي واحد اخر دونك هاد المسائل هادو كاملين ما تقدرش ديرهم بلي زوتوريزاسيون ان تي اف اس كتقدر ديرهم سولمون بشكون ابل هاد ا دي ار ام اس بقى عندنا الاخر لا دي اف اس غنحاول نشرحو حتى الاخر ان شاء الله في الموديل الاخراني هذا سي تو سامبلومون الا كانوا عندك دي زابروباسيون اونتر دو دومين في بلاصه ما كلشي لي زوتيليزاتور يدخلوا كتختار انت لي زوتيليزاتور اللي غيدخلوا من ان نوتر دومين دونك الله يرضي عليكم ما غاديش نشرحو لكم دابا غير باش ما نكلفكمش دونك خليو حتى نشرحو من بعد ان شاء الله. On passe vers le slide 14, donc c'est la leçon 2. Donc avant de passer sur la leçon 2, si vous avez des questions sur le texte, donc il a des questions pour la première leçon. Donc j'aimerais pas continuer apparemment il y a des questions de la première leçon, mais bien sûr sur le texte. Donc عندكم دقيقة واحدة إلا مكتب لي حتى شي واحد question, je continue. pose question في واحد 5 دقائق ولا لا. هي على هاد الحساب فهمت كلشي. هانيا ناكل كل ماشي مشكل ياك ما جايب الحوت تخمزنا الدنيا جايب الفريت ورانا شويه زعما او ويا خويا ودي حسن اش نقول لك اعدى حاجه عند السي حسن كوساسوا ماشي على هنا حتى في لي كور اللي كنقرا في لي زونتربريز ولا في لافاك اعدى حاجه عندي هي نكون كنقري شي كور ونقول لعباد الله عطاوني دي كيسيون وما يسولك حتى واحد كتبقى دوز في لي سلايد حتى كتمرض نوري نار 4 ايام وانا تنقرا في هذاك الفيموار وتقول شي واحد سولني تقول داك الفيموار تيطيروا فيه يا خويا انا مرض بالعكس ملي كيكونوا لي كيسيون كتولي محرك فهمتي كتبقى كتناقش معاه لا علاش هادي من هنا من لهنا ناقصه من لهنا واخا تغلط راه واخا يغلط الاستاذ ماشي مشكل ولا يفهمك التلميذ سون كا بروبليم ولكن كيكون اسكون ابل واحد واحد الموتيفاسيون او واحد التحرك بالنسبه في لاكلاس ايوا نتوما تبارك الله فاهمين راه باقي ما دخلنا السخون وكوميم غتلقى السخونه كره واخا نطلقوا السخون ولكن بلاتي سيدي نطلقوا السخون بغيتوها سخون يلا سيدي لي كومبوزون لو كونسيبت ديال لاكتيف ديريكتوري عطينا شي سؤال نعطيكم سؤال قفرتوها التهم قفرتوها خذ بالك سي حسن السلام عليكم يا اخوان. انا بغيت باش نحط لي كيسيون ربما الاخوان يحطوا كيسيون اخرى غير علاش واحد القضيه اللي ربما نلاحظوها وكنا جاوبنا شحال من مره هنايا عليها. تبارك الله الاخوان كاملين بعدا والسلام عليكم كيما كان الحال. صرفنا الاخ كورابيكا وكنشكروه وراه هو مصباح كيطلب غير كيسيون باش يمشي يشرب شويه د الماء وراه شحال
القضيه ديال مني كان كيكون عندنا ان يعني في البي سي كنستاليو واحد كنستاليو كيكون عندنا ان دوسي وكنمشيو وكنزولو ليوتيليزاتور كنعاودو يعني كيكون بحال دابا دو بارتيسيون عندنا دو بارتيسيون لادمينستراتور كنجيو كنفتحو بارتيسيون كنمشيو نبدلو لا بارتيسيون كنمشيو نكريو واحد اخر ان اوتر يوتيليزاتور ندخلو نفس البارتيسيون ولكن كيعطيناش لاكسي واخا حنا دي ادمينستراتور يعني كتدخل مع ادمينستراتور الاغلبيه هنا كيخدم بالادمينستراتور دونك ملي كيبغي يدخل للدوسي ديالك كيقول لك لا انت ما عندكش الحق فوالا هذا هو اللي بغيت نوضح دونك هنايا ما تدخلش سي صا غير الا غير باش السؤال هو هذا علاش دونك غادي نخليك مايك وشرح لك الحال مايك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على القوالبية بانوا دابا بالنسبة لسي حسن راه عارف السرعة عارف ولا ريبونس ديالها مي تو سامبلومون هو حب يشاركنا هاد لانفورماسيون لأن نسيناها. دونك إلا عندي باغ اكزومبل واحد لو دوسي أولا واحد اش كيقولوا له واحد لا بارتيسيون انستاليت فيها واحد لو سيستيم دو فيشي درت فيها دي زوتوريزاسيون ديال دي دو بوان اوكي فورماتينا سي دو بوان جبنا ان اوتر سيستيم ديكسبلوطاسيون وفيه ان اوتر يوتيليزاتور ميرسي بوكو دي حسن مرحبا درنا فيه دي زوتر يوتيليزاتور بيان سور ملي غنبغيو ناكسيديو للدي ما غاديش يعطينا لاكسي علاش لانه دي دو بوان اشنو باقي عاقل على لي زيس اي دي ديال لي يوتيليزاتور القدام ديال لو سيستيم القديم اوكي ما يقدرش يعطيك لي زاكسي نتاعو واخا تكون ادمينستراتور. الحل الوحيد اللي كدير كتمشي لي بروبريتي ديالو وكدير سكون ابل تيك اونرشيب اولا بروندر بوسيسيون كتسمى بالفرونسي بروندر بوسيسيون يعني كتمشي للبروبريتي ديالو لا سيكوريتي ديالو كتمشي لافونسي وكتلقى بروبريتير كتبدلها غتلقى ادمينستراتور قديم انت ما غاديش تلقى ادمينستراتور غتلقى واحد لو نيميرو اس اي دي حيت علاش ما غيقدرش يدير ليه لا كونفيرسيون حيت لاسام اللي كاين فيها ديك الاس اي دي القديم ما كايناش ما غيجبدش لك السميه غيجبد لك شي نيميرو تما ما تفهم فيهم والو كتمشي كتحيد هذاك وكدير ليه ديبلاسي بهذاك اليوتيليزاتور ادمينستراتور ديالك يعني كتولي انت تدير بها ان بروبريتير ديال هذاك دي دو بوين ومن تما كتقدر تمشي تموديفي هذيك لي ليست اسي او كورابيكا ولا ما خدماتش ما يمكنش ما تخدمش سي معلم اون فوا كتاخذ البوسيسيون خصك تمشي تبدل لي زاسي ال حيت برومييرمون كتاخذ البوسيسيون ولكن خصك تمشي تبدل لي زاسي ال لا خصك تبدل لا سي ال راه كنساوها غارونتي مني اودي اسي معلم راه هذيك راه ماشي مره ماشي جوج نخدموا بها بالعكس راه ديما كتوقعني هذيك تاخذ لا بوسيسيون اون بروميير طون دوزيامون كتمشي تبدل لي ليست اسي او كتحيد منهم لي زادمينستراتور القدام ودير لي زادمينستراتور جداد وغيكون عندك لاكسيس سون اوكا بروبليم وبيان سور الا كان ان دوسي البروبليم فين غيكون عندك السي معلم البروبليم غيكون عندك في لو دوسي ويندوز الا كان ان دوسي ويندوز ولا دوسي بروغرام فايل فوالا سي حسن كاينين دي دوسي اون فون ما كيكونش فيهم ليريتاج كيكون بلوكي فيهم ليريتاج حيت علاش ملي كتاخذ بروندر بوسيسيون وكدير لي زاسي ال ديالك من الفوق نورمالمون بار ديفو كيكون ليريتاج يعني حتى لي دوسي اون فون كياخذوا لوتوريزاسيون اللي كاينه من الفوق ولكن في لي دوسي ويندوز ولا لي دوسي بروغرام فايل ولا هذا ما كيكونش ليريتاج في لي دوسي دونك غتاخذ لاكسي اللي في داك لو دوسي دي دو بوين ولكن ملي تدخل لويندوز ولا هذا ما تقدرش كاين شي توتوريال ديال سكور كاين لي سلايد اخويا عبدل اخويا لي سلايد راه فيهم لي سلايد ديالك تما وفيهم اش كيقولوا ليه فيهم لي كومونتير لتحت هذاك راه ستان سلايد ديال مايكروسوفت ما هو ديالي ما ديال حتى حد انا كنقراو حنا كنقراوكم بالكور اوفيسيال كنقراوكم الكور اللي كيقراو الناس ب 22,000 درهم ما علينا d'autres questions donc on passe donc on va pas attendre les questions donc déjà passe 5 minutes donc on passe vers la leçon 2 les composants et les concepts d'Active Directory donc on va passer sur le slide 15 Active Directory comme une base de données ودابا الله يرضي عليك غادي تبدا تقصع شي شويه القضيه لحقاش غنشوفوا شاك اوبجي كيفاش كيتيكسبريما في l'Active Directory donc Active Directory est une base d'annuaire ou une base de données chaque enregistrement fait est un objet شنو هما les objets قلنا هما les utilisateurs les groupes ordinateurs imprimantes et ainsi de suite الناس اللي كيديروا لي SQL ولا هذا غادي يفهموني chaque objet c'est une classe اوكي كاينه دي كلاس و chaque classe فيها des attributs هادوك لي زاتريبيو شنو هما لو نون ديال لا كونيكسيون
يعني لو نو اللي غادي نعطيك غنعطيك باغ اكزومبل حسن باغ اكزومبل @، ماروك بوان لوكال. دونك ماروك بوان لوكال هو لو نون دو دومين ديالي، اوكي، وحسن هو لو نون دو لوتيليزاتور. دونك هذاك لو نون دو فيرتور دو سيسيون او لو نون دو كونيكسيون كيتسمى اليو بي ان او لا اليو ان سي. دونك اليو ان سي بالنسبه للسيرفر وبالنسبه لليوتيليزاتور اي بي ان، اوكي، او لا سكون ابل اف 4 دي ان، فول كاليفيد دومين نيم. هذا هو لو نون كومبلي ديال هذاك اليوتيليزاتور. اليو ان سي ولي بي ان فوالا. اليو ان سي هو اللي كدير ديك الساعه، اليو ان سي هو حسن لا بليتو هو ماروك بوان لوكال اونتي سلاش حسن. هذا هو اليو ان سي. ديجا كاين في واحد لوطخ سلايد داكشي علاش ما بغيتش نكتبهم. والاي بي ان هو حسن اروباس مارك بوان لوكال. هذا هو لو نون كومبلي ديال هاد ليوتيليزاتور هذا، اوكي. دونك بيان سور كاين اس اي دي، الاس اي دي هو اللي كي ايدونتيفي هذاك ليوتيليزاتور، وكاين لو مو دو باس، وكاين لا ديسكريبسيون، وكاين لابارتونونس او جروب et ainsi de suite. L'identité, donc, ce sont les attributs, ou là, l'éditeur d'attributs, entité de sécurité ou compte. Bien sûr, les services utilisés, Kerberos. Kerberos, ou le protocole de connexion, mais bien les utilisateurs ou les ordinateurs. Le DNS, bien sûr, pour résoudre les noms. Maroc.local, باش تعرف l'adresse IP ديال les serveurs ديال خصك DNS. La réplication, غادي نشوفوها من بعد. هما إلا كانوا عندي plusieurs contrôleurs de domaine qui hébergent هاد سميتو هاد لا باز دانيير، باش غادي يكون نفس داكشي اللي كاين في الكونترولور دو دومين 1 كيكون في الكونترولور دو دومين 2. دونك كتكون سكون ابل لا ريبليكاسيون اونتر لي دو. دونك غادي نشوفوها من بعد ان شاء الله. Et bien sûr, en fin de compte, ADDS c'est tout simplement une base de données et les services qui prend en charge de la base de données. Donc bien sûr, une base de données qui nécessite des services tels que Kerberos, DNS et réplication. Pour accéder à la base de données, كاين une interface utilisateur اللي هي utilisateur et ordinateur Active Directory غنشوفوها في لا فان ديال الموديل ان شاء الله من غنانستاليو 2008. كاينين دي زابي اي تيل كو لو دوت نت الفي بي سكريبت والويندوز باور شيل، وكاين لو بروتوكول LDAP بور اكسيدي لهاد لا باز دانيير. هضرتي على لي دومين باغ اونفون اللي مازال اخويا هذاك تاع لو موديل سي جو مابيل الموديل 13 هذاك وعلي فين كتسول انت. اون باس فيغ لو سلايد 16 هذاك علاش مضروب عليه تما لحقاش يوتيليزي بوغ اكريغ لي كومونتير اللي كتشوفوا لتحت. دونك هاد لي كومونتير اللي كاينين في سلايد 16 هما لا سويت ديال لي كومونتير اللي كاينين في سلايد 15. دائما الا لقيتي ان سلايد باري عرف يوتيليزي غير بور لو كومونتير. دونك اون باس فيغ لو سلايد 17. دونك لو سلايد 17 هما لي زونيتي دورغانيزاسيون. والله يرضي عليك دابا شوف معايا مزيان. ملي كتجمع انت لي زوتيليزاتور ديالك في اون باز دو دوني اكتيف ديريكتوري، راه ما يمكنش تجيري واحد لي ميليي يوتيليزاتور ولا دي سونتين دي يوتيليزاتور ديريكتومون في اون سول انترفاس. كنجمعوهم في سكون ابيل اون يونيت دورغانيزاسيون. باش نسهل عليكم هما دي كوم دي دوسي. كنكري ان دوسي. دونك نشوفوا هذاك السلايد شنو عندنا تما. باغ اكزومبل فوق تما كليون كمبيوتر. شنو كاين وسط من كليون كمبيوتر؟ كاين بي اي سي بي تي لندن نيويورك سيا باغ اكزومبل طوكيو. هذا اش من طوكيو ما نعرف هاد اش من مدينه هذيك فانكوفر اي انسي دو سويت. دونك هنا شنو داروا هما في هاد كليون كمبيوتر؟ يلا شنو داروا؟ سي تو سامبلومون لي زورديناتور ديال باغ اكزومبل اون بنك امريكان عندها لاكتيف ديريكتوري ديالها، لي زورديناتور ديالها جمعوهم في دي دوسي بار فيل. شاك فيل لي زورديناتور ديالها متفقين باش الا وقع ليا ان بروبليم في واحد لورديناتور كاين في فانكوفر غنمشي ديريكتومون لونيتي دورغانيزاسيون ديال فانكوفر وغنلقى في هذاك لورديناتور واحد ليوتيليزاتور قال لي نسيت المود باس. هذاك ليوتيليزاتور فين كاين؟ كاين في نيويورك. غنمشي لونيتي دورغانيزاسيون ديال نيويورك. علاش؟ لانه لاكتيف ديريكتوري ديالي جو لو جير افيك سكون ابل دي زونيتي دورغانيزاسيون. كنظم داكشي عندي تما. نشوفوا لي بينيفيس. دونك لونيتي دورغانيزاسيون elle est créée ou les deux conteneurs qui prend également en charge la gestion de la configuration des objets GPO. هادو غنشوفوهم في لي موديل 7 8 9. علاش؟ نعطيكم ان اكزومبل. بغيت اسيدي لا جي بي او شنو هي كنديبلوي بها واحد لا كونفيغوراسيون. بغيت اسيدي نانستالي واحد لو لوجيسيال في لو بارك انفورماتيك ديالي اوفيس 2010 باغ اكزومبل. بغيت نانستالي اوفيس 2010 ولكن ما بغيتش نانستاليه لو دومين كاملين، ما بغيتش نانستالي لي زوتيليزاتور كاملين، بغيت نانستالي غير لي جون اللي كاينين في فانكوفر.
اش غادي نمشي؟ غنمشي لونيتي دورغانيزاسيون فانكوفر وغنابليكي على لا جي بي او. ما تصدعوش راسكم كومون ابليكي لا جي بي او غنشوفوها من بعد، غير فهم معايا لوتيليتي ديال هاد لي زونيتي دورغانيزاسيون. برومييرمون اون جيستيون هيرارشيك، يعني في بلاصه ما يبقى داكشي مرون كنجمع داكشي في دي دوسي. Deuxièmement, c'est pour les GPO. Par exemple, je veux déployer Office 2010 sur les gens ou les ordinateurs de Vancouver. Comme chez l'unité d'organisation de Vancouver, qu'on applique avec la GPO. J'applique pas la GPO sur le domaine. Je l'applique sur le domaine kamel. غادي تانستالي les utilisateurs, les ordinateurs de la banque américaine كاملة. Donc là, je veux un seulement Vancouver par exemple. Et utiliser pour déléguer par exemple l'autorisation administrative. عندي انا l'administrateur, je suis l'administrateur ديال لا بنك وود جروف بانك باغ اكزومبل، اوكي. وما غاديش نجيري انا لاكتيف ديريكتوري كامل، عندي لا بابلاس ديالي عامره بزاف، ما غاديش نبقى نجيري لي زوتيليزاتور ديال فانكوفر، نجيري ديال لندن، نجي فهمتي. غنقسم لي طاش، غنجيب واحد l'administrateur كاين في فانكوفر، غنقول ليه شوف انت خصك تجيري ليا لي زورديناتور لي زوتيليزاتور لي جروب كاملين ديال فانكوفر. كي غندير لها؟ غنجمع لي زوتيليزاتور لي جروب لي سيرفور اللي كاينين في فانكوفر، غنجمعهم في اونيتي دورغانيزاسيون، وغنمشي لديك لونيتي دورغانيزاسيون كليكي على بلا دروات ديليغاسيون دادمينستراسيون، ونجيب هذاك لوتيليزاتور نعطيه لوتوريزاسيون دو موديفي نابورت كوا في هذيك لونيتي. دونك هذاك l'administrateur il peut créer des objets, il peut supprimer des utilisateurs, créer des utilisateurs, gérer tout ce qu'il veut, ولكن seulement في l'unité d'organisation Vancouver. فوالا utilisateur avec pouvoir، ولكن فين؟ غير في فانكوفر. الا دخل لاكتيف ديريكتوري ومشى لندن ما يقدر يدير والو في لندن، ما يقدرش يقرب لي لي زوتيليزاتور ديال لندن، الا قرب ليهم مشكل. اوكي، غنعطيه لو بوفوار ديالو ديال لادمينستراتور، يولي بحالي غيدير داكشي كامل اللي تندير. بقى يداوي داوي حتى قالوا لي بالطور راه ما كايناش لا كونيكسيون. نيري على شوها كي دايره مصيبه كاع. شحال علم الله شحال قلت تحت الله، ما قول لي فين وصلت، فين كنت وصلت اخر حاجه قلتها الناس اللي متبعين معايا. بون سيتيني فانكوفر، هي راه فانكوفر 7000 مره قلتها. فاش قلت فانكوفر اش من سلايد بعدا؟ واش وصلنا لسلايد 18 ولا 17 ديال لي جي بي او؟ 18 17 دونك 17 دونك 17 هضرنا على l'unité d'organisation في لي جي بي او. مزيان، دونك قلت اسيدي لي جي بي او اون بو كريي باغ اكزومبل اي جي بي او في واحد l'unité d'organisation. غنشرحها في 18. نيري عرفتي شحال شرحت في 18؟ ويلي شحال وانا تنهضر في 18. الله الله ما علينا. دونك السلايد 18 شنو فيه هاد لي جي بي او اللي قلنا. واهلي شحال قلت ديال المودو باس وديال لوديس لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه كنتي في 18 وما راه قالوا لي 17، يعني كاينين الناس اللي ما متبعينش معنا. 121 هادشي راه ما مزيانش. شو 121 هما تهموا قال لك راه كنت انا في 18. 17 باري، اش من 17 باري؟ راه 16 هو اللي باري. سيدي قلنا 17 صافي ساليناه. 18 لي جي بي او. شنو هما لي جي بي او؟ لي جي بي او utilisés en premier temps les stratégies de mot de passe. Si je veux par exemple créer une stratégie de mot de passe complexe، يعني les utilisateurs ديالي اجي مره شي واحد يبقى يكتب، مره شي واحد يبقى يكتب بواحد ولا جوج ولا ثلاثه باش لا تبلونطا ديال التكست نعرف راسي راسي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. المهم شاك 10 سكوند بحال هكا شي واحد يكتب اوكي ولا لي سلايد، ولا بقى شي بيس شاك 5 سكوند بقات له هذيك لي سلايد غير ديالك باش نعرف معاك. انا عندي 17 باري، ما يمكنش عندي 16 باري. الا كان هاد 6238 اللي عندي انايا 6238 عندي اوبتيميزي، واقيلا مسيبريمي منه شي حاجه. المهم انا غنقرا عليكم لو تيتر ديال السلايد الا ما كانش هو هذاك. اوكي، دونك قلنا شنو هما لي جي بي او؟ لي جيستيون ا باز دو استراتيجي. قلبوا عليه الا كان 17 ولا 18. جيستيون ا باز دو استراتيجي. قلنا لا استراتيجي كاينه اون استراتيجي دو مود باس. باغ اكزومبل جو بو كريي اون استراتيجي كي مو دون ان مود باس كومبلكس. ليوتيليزاتور ديالي الا ما كتبش باسورد مقاده، يعني بي ا 2 دولار دبليو 0 ار دي، هذا ان مود باس كومبلكس. علاش؟ فيه ماجيسكول
minuscule caractères spéciaux ou numéro هو داك الزيرو وورد اوكي دونك الا ما درتيش هذا المود باس كومبلكس ما دوش دونك هنا باش غادي نفاسيليزي لا شوز بالنسبه لي انايا غنكريها في اون جي بي او وغنابليكي على الدومين ديالي اوكي دونك الدومين كامل اسي تادي كامله دي سكوند تيست كاين صوت شدوا معنا لا راه تازال راني كنتخلع بيس فاق معنا الله يرحم باك شاك دي سكوند حط لي العشيليه ولا شي حاجه ما علينا دونك قلنا ان مود باس كومبلكس جو بو لو ديبلوي في الدومين ديالي كامل دونك لي زوتيليزاتور ديالي كامل دونك هادي سي تو سامبلومون كتبان لك لا جيستيون ديال لي جي بي او باش ندير انا اون كونفيغوراسيون على لي زوتيليزاتور كاملين 100 يوتيليزاتور ولا 1000 يوتيليزاتور صعيبه انا غنديرها بين سامبل دوني غنكري واحد لا جي بي او نموديفي فيها واحد لو بارامتر اللي هالو دومين صافي كتابليكا على لي زوتيليزاتور ديالي كاملين هذا اكزومبل ديال لي مود باس جو بو لوتيليزي باغ اكزومبل بور لا استراتيجي دوديت chaque dossier longueur de mot de passe oui c'est Hassan longueur de mot de passe انا غير عطيتك un exemple de paramètre mais je peux configurer la longueur يدير لي 7 لي كاركتير قل من 7 ما يدوش je peux spécifier la durée de vie 30 يوم يعني شاك شهر خصك تبدل المود باس ديالك je peux spécifier l'historique de mot de passe هادي تنديروها لشي وحدين تيعيقوا علينا علاش حيت ملي تندير لك لا durée de vie 30 يوم الا قلت لك بدل المود باس تقدر دير لو ميم حيت علاش ليستوريك كيكون كونفيغوري في بار ديفو ما كيخليكش ديرها المره الاولى ولكن المره الثانيه تقدر ترجع للاولاني انا جو بو ميتر باغ اكزومبل 12 في ليستوريك تصور معايا الا درتي 12 ولا دوغي دو في 30 المود باس باسورد باغ اكزومبل ملي استعملتيه المره الاولى ما تقدر تستعملو حتى العام الجاي يعني الا باغي دير شي مود باس ملي غادي توصل 30 يوم ملي غتبغي تبدل المود باس خصك تجيب مود باس كومبلكس جديد ماشي هو اللي كاين ماشي اللي درتيه قبل في الشهر الاول ولا في الشهر الثاني ولا في الشهر الثالث عام كامل ترجع لذاك المود باس القديم ولكن اغلبيه شنو تيدير ديك باسورد تيزيدها واحد ولا تيدير باسورد جوج ولا تيدير باسورد 2000 شهر واحد شهر جوج شهر ثلاثه فهمتي واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه سته سبعه ثمانيه تسعه حتى 12 هذه اللي باش يفكوها دو توت فاصون حنا ما عندناش مشكل كتكونفيغوري داكشي اللي بغيتي نتايا جو بو كونفيغوري لا كونفيغوراسيون في لي جي بي او باغ اكزومبل سي جو فو انتردير لي جون ديالي ياكسيديو le panneau de configuration باش accéder au panneau de configuration ما بغيتكش اسيدي accéder au panneau de configuration انت utilisateur simple عندك الوورد وهذوك المسائل اش غادي دير في panneau de configuration غندي افيشي لك من تما ما تبقاش افيشي لك هادشي اللي تيوقع لكم في لي فيروس كيجي واحد الفيروس كيطير لك جيستيون دو طاش ولا كيحيد لك اكزيكوتي باغ اكزومبل لي فيروس شنو تيدير كيموديفي لو ريجستر حتى هما لي جي بي او لا ميم شوز كدير لي جي بي او غنكري واحد لا جي بي او غنموديفي فيها واحد لو بارامتر ديال انتردير لاكسي للبانو دو كونفيغوراسيون نو با اكزيكوتي صعيبه شويه نو با اكزيكوتي ام اس ان كيما نديرو لا هادي المهم تقدر ديرها بان سكريبت دوفرتور دي سيسيون سي حسن غاديبلوي جي بي او وندير فيها سكريبت دوفرتور دي سيسيون ديزاكتيفي لك مثلا هادي اون شوز جو بو باغ اكزومبل احيد هذيك الارباس كصاحبي كتخلعنا بها دونك ملي كنكونفيغوري ديك لا جي بي او كنديبلويها في لو دومين ديالي كاع لي زوتيليزاتور ديالي كاملين حتى واحد فيهم يقدر يدخل البانو دو كونفيغوراسيون اوكي عاد اولا نقدر نمشي نسبيسيفيها باغ اكزومبل فانكوفر ولا نسبيسيفيها غير لندن الناس ديال لندن بوحدهم هما ما ياكسيديوش اوكي اي بيان سور جو بو ابليكي aux utilisateurs ordinateur par une étendue d'objets je peux pas lier l'objet GPO vers un utilisateur ou vers un ordinateur هذه ما كايناش في لاكسي ديريكتوري جو لي او جو بي لي لا جي بي او في لينيت دورغانيزاسيون متفقين يعني الا باغي غير ان سيغتان يوتيليزاتور هما اللي تابليكي عليهم لا جي بي او خصني نجمعهم كاملين في واحد لينيت دورغانيزاسيون تيست كاين صوت تيست كاين صوت 5 سي بون دونك نجمعهم في unité d'organisation عاد نابليكي عليهم لا جي بي او on passe vers le slide suivant la banque de données Active Directory مزيان دابا فهمنا لي زوبجي فهمنا لي زوتيليزاتور كيفاش كيداروا et ainsi de suite دابا ندخلوا en profondeur في la base de données ntds.dit دونك هذاك الشيء كامل اللي ديت ديزولي ntds.dit هذاك الشيء كامل هضرنا عليه لي زوتيليزاتور لي زورديناتور لي زوبجي اللي مجموعين في ان باز دو دوني شنو هي ديك لا باز دو دوني سي ntds.dit متفقين هذيك لا باز دو دوني اللي كي ابرجيها سكون ابل لو كونترولور دو دومين
الا سمعتي un contrôleur de domaine c'est lui qui héberge une copie de ce qu'on appelle NTDS.dit. لا ستوكر هاد لو مو ما كاينش في مايكروسوفت السي حسن، صافي الا كان في اوبن ال داب ولا شي حاجه، في مايكروسوفت ما كاينش لو مو ستوكر. دونك لا باج 20 عندكم نتوما، دونك غنكم سيبريمي واقيلا شي سلايد انا عندي هنا، حيت انا عطيتكم من ميديا فاير قديم هذاك، هذا واقيلا سيبريميت منو شي حاجه مزيان. دونك سي لو سلايد 20 لا بونك دو دوني اكتيف ديريكتوري. دونك لو شيمان ديالها سي لا راسين دو سيستيم، يعني ويندوز سيستيم 32 ان تي دي اس ان تي دي اس بوان نيت، هذا هو لو شيمان. يعني الناس اللي غيبغيو يسوفغارديو اكتيف ديريكتوري et peuvent créer par exemple la règle de sauvegarde, que ce soit sur Symantec ou le gestionnaire de sauvegarde, ou qui atteint avec le schéma de NTDS. Donc les partitions logiques, la partition ou la mettre. Le moment où tu as installé le contrôleur de domaine, tu peux spécifier le chemin par défaut, le système 32 NTDS.10, mais tu peux spécifier un autre chemin. نقدر نعطيه par exemple d2 anti/, un dossier AD. غنكري واحد دوسي ادي في دي دو بون، نقول لي ستوكي لي لا باز دو دوني ان تي دي اس بوان 10، هذيك كيخدموا بها السي حسن، كيخدموا بها كيحطوها في دي دو بوان باش حتى لو وقع لهم شي مشكل في السيستم ولا شي حاجه كيانستاليو السيستم ديريكتومون بلا ما يحتاجوا لشي سوفغارد. دونك لي بارتيسيون ديال هادي، دونك هاد الان تي دي اس بوان 10 فيها بليزيور بارتيسيون. دونك رد معايا البال الله يهدي عليك لحقاش هاد لا بارتي شويه ان تي بو كومبليكي. دونك برومييرمون كاين لي ميتر دوبيراسيون لو شيما. كيف اي ابليكاسيون اس كيو ال، كيف اي ابليكاسيون ديفلوبمون ديال مايكروسوفت، كاين سكون ابل ان شيما. شنو هو ان شيما؟ كاين عندي دي زوبجي يوتيليزاتور اورديناتور، باش كنكونيكتي هاد لي زوبجي ما بيناتهم، باش كنكريي دي روكيت دو كومونيكاسيون اونتر لي زوبجي في لو ديفلوبمون اولا في الاس كيو ال، كيكون عندي ان سكون ابل لو شيما. دونك هذيك لو شيما كاينه اون بارتي ديالها افيك لي ميتر دوبيراسيون. ما تصدعوش راسكم بلي ميتر دوبيراسيون غنشوفوهم في لو موديل 10 واقيلا ولا موديل 11. دونك هذيك لو شيما 5 متر، وي 5 متر الار دي البي دي سي والانفراستركتور وسميتو واش كيقولوا ليه دوطخ شوز واش بعد مني. دونك كاينه اون نوتر بارتيسيون ديال الكونفيغوراسيون. شنو هي لا كونفيغوراسيون؟ يعني لو نون دو دومين ديالك، لي كونترولور دو دومين اللي كاينين، تلا فراس كاسي بدر ميرسي بوكو، النومبر دي كونترولور دو دومين. دو توت فاسون لا كونفيغوراسيون اكتيف ديريكتوري ديالك اوكي كتسجل في ديك لا بارتي كونفيغوراسيون. وعاد كاينه لا بارتيسيون دومين كي كونتيان هذوك لي زوبجي اللي هضرنا عليهم، كي كونتيان لي زوتيليزاتور لي زورديناتور. هذا كاينه اون اوتر بارتي دي ان اس غادي نشوفوها من بعد فين كيتانستالي دي ان اس، وكاينه اون اوتر بارتي بي اي اس هذه ديال كاتالوج جلوبال. عقلوا عليها البي اي اس غادي نعاود نشرحها لكم من بعد، ملي غنبغي نشرح لكم لو كاتالوج جلوبال اوكي. دونك شنو قلنا؟ برومييرمون كاينه لو شيما utilisé pour communiquer entre les objets, la configuration qui contient la configuration ديال le domaine ديالك, le domaine qui contient les objets, le DNS et le pass. Donc d'abord la réplication. إلا كان عندي اون فوري، دونك جو بونس بلا ما نشرحها غادي نشوفها حتى من بعد نشرحوا لا فوري لاربوريسونس. وهذا غادي نشوفوا بانه الشيما والكونفيغوراسيون كيتريبليكا في لا فوري كامله، والدومين كيتريبليكا غير في الدومين. دونك هذا غنشوفوها من بعد ان شاء الله. Passons vers le slide suivant ديال لي كونترولور دو دومين. دونك دابا هضرنا شنو هما لي زوبجي، عرفناهم اوكي، عرفنا بان كاين عندنا دي زوتيليزاتور دي زورديناتور دي زونيتي دورغانيزاسيون دي جي بي او. عرفنا بان هاد المسائل كاملين كيتجمعوا في اون باز دو دوني ان تي دي اس بوان 10. هذيك لا باز دو دوني باش نديماريها وباش نخدم بها وباش نجيريها خصني سكون ابل ان سيرفور. نومبر يا با نومبر ماكسيمال سي حسن، يا با نومبر ماكسيمال في الكونترولور دو دومين، دير شحال ما بغيتي اوكي. كاين ان دومين بحال دابا غادي المينيستير ديال ليكيبمون راه عندهم راس تبارك الله راه كاين واصل حتى ل 30 كونترولور دو دومين ل 40. يا با سميتو حيت كاينين دي بونك انترناسيونال، فهمتي سي حسن؟ كاين دي بونك انترناسيونال اللي عندهم في لو موند اونتي، وايماجيني شحال من كونترولور دو دومين غيكون عندهم، ما كاينش ان ماكسيموم. دونك les serveurs qui jouent le rôle ADDS ou qui hébergent la partition NTDS.10 et le dossier sysvol اللي غنشوفوه من بعد. دونك هاد لي سيرفور او هاد لي كونترولور دو دومين، يعني من تسمع لو مو كونترولور دو دومين سي لو سيرفور كي جو لو رول ADDS، يعني كي héberge la partition NTDS.10. بيان سور لي كونترولور دو دومين كي ريبليكيو مع بعضياتهم هاد ال NTDS.10. علاش؟ لانه تقدر انت اون طونك ادمينستراتور اون بروميير طون دخلتي للدي سي 1 يعني الكونترولور دو دومين 1 كريتي واحد نوفو يوتيليزاتور
لي زوتيليزاتور ديالك ملي كيبغيو يتكونيكطاو في لو سيت باغ اكزومبل ديال اكادير كيتكونيكطاو لو دي سي 2 اوكي ملي غيبغيو يتكونيكطاو لدي سي 2 خص لانفورماسيون اللي كاينه في دي سي 1 تكون في دي سي 2 سي سا سكون ابل لا ريبليكاسيون تيست دو ميكروفون كاين صوت تيست دو ميكروفون كاين صوت 5 دونك كتكون لا ريبليكاسيون اونتر لي كونترولور دو دومين اوكي باش تكون لا ميم انفورماسيون اللي كاينه في هذا الكونترولور دو دومين كاينه في هذا الكونترولور دو دومين l'utilisation des les contrôleurs de domaine c'est pour la premièrement la haute disponibilité حتى علاش الا خليتي ان سول كونترولور دو دومين كي ايبرج لاكتيف ديريكتوري يقدر يوقع لك فيها ان بروبليم الا طاح مشى لك كلشي فهمتي صافي الا كانوا عندك دي سوف غارد اونتر بارونتيز مي انا هذاك لو طون باش غادي نرجع لو سيرفر ونرجع لك لا باز دو دوني ان تي دي اس وهذا ما جاتش دونك او مينيموم سكي ريكوموند مايكروسوفت تقول لك دو كونترولور دو دومين يعني دو دي سي لا ريدوندونس دوزيامون لا شارج يعني باش ما نبقاش كل مره دائما ان سول كونترولور دو دومين كي ريبون او ريكيت ديال لي زوتيليزاتور جو بو افوار دو كونترولور دو دومين او لا 3 ولا 4 ولا هذا pour répondre à plusieurs requêtes bien sûr si le nombre justifie هاد les requêtes هادو يعني الا كان عندك une centaine ولا 10 مليون utilisateur راه ما تقولش فيها ان سول كونترولور راه خصك au moins 3 ولا 4 كونترولور الا كان عندك 10 مليون utilisateur et ainsi de suite. Donc, les pratiques recommandées, bien sûr, la disponibilité, la sécurité, l'installation minimale, هذا غنشوفوها في السيرفر كور. Passons vers le slide suivant. Le domaine. Domaine composé d'un ou plusieurs contrôleurs de domaine, bien sûr. علاش؟ لأنه chaque domaine, par exemple, maroc.local, microsoft.com, هادو ce sont des domaines. كيف ما كتعرفوهم في الويب google.com هادو des domaines. حيت جوجل بوان كوم راه حتى هو عنده دي زوتيليزاتور ديالو اوكي خلي جوجل بوان كوم لو سيرفر ويب اللي كتعرفوا نتوما ولكن جوجل بوان كوم كاينين دي زوتيليزاتور اللي كاينين في الاندستري ديال جوجل يعني في لونتربريز جوجل كيدخلوا باغ اكزومبل حسن اروباسك لعل وعسى سي حسن تا هو يكون مومبر ديال جوجل علاش لا حسن اروباس جوجل بوان اف ار دونك هذا ان يوتيليزاتور اللي كاين في الشركه ديال جوجل متفقين دونك تيدخل ان شاء الله الله يودي تيدخل لاي سيرفر في جوجل ولا تيدخل لي دوسي ديال جوجل تيحل لا سيسيون ديالو في جوجل دونك هذا سي ان دومين دونك لو دومين il compose que ce soit un seul contrôleur de domaine ou le plusieurs علاش un seul لان tu peux pas avoir un domaine sans un contrôleur de domaine فينا الى انت دي بوين 10 pour gérer un domaine il faut un contrôleur de domaine tous les contrôleurs de domaine répliquent le contexte d'appellation de domaine ديك la partie domaine اللي كنت قلت لكم قبيله la partition domaine كتريبليكا entre le domaine متفقين غادي نشوفوا الاخرين من بعد. Bien sûr, c'est une source d'identité approuvée. كيف ما قلت لكم باش نابروفي انا ليدونتيتي ديالي خص يكون عندي ان دومين. انت يوتيليزاتور حسن @google.fr دونك راه حسن كينتمي لجوجل. جيتيني بحسن @ماروك ما نخليكش تدخل لي دوني ديال جوجل. متفقين؟ Passons vers le slide suivant. La réplication. Donc la réplication multimètre كيف ما قلت لكم donc ce sont la réplication des objets entre les contrôleurs de domaine. يعني داكشي اللي كاين في CD1 كاين في CD2 كاين في CD3. Donc plusieurs composants qui le KCC ou plusieurs services qui travaillent pour créer une topologie robuste, une topologie efficace plutôt pour répliquer les données. Passons vers le slide suivant des sites. Donc قلبوا معايا على slide suivant des sites. بارفوا راه تقدروا تلقاو في لي سلايد ديالكم دي سلايد ما غندوزوهمش سي تو سامبلوم علاش ما ندوزوهمش على سميتو ان بتي بو تري كومبليكي سي بور سا كنسيبريمو حتى في لا فورماسيون اوفيسيال تنحيدهم حيت انا عارف لي جون ما غاديش يفهموهم اولا انا ما تنشرحش مزيان والله اعلم دونك لي سيت imaginez avec moi si vous avez par exemple une entreprise في الماروك tel que un ministère ولا par exemple tel que اش كيقولوا لهم واحد لونتربريز ولا هذا في الماروك اونتي يعني عندي اكادير عندي رابا عندي باغ اكزومبل ان اوتر سيت ينسي دي سويت دونك عندي بليزيور سيت ايماجينا افيك لو تخيل معايا قلت معايا البال دابا الا كان عندي لي كونترولور دو دومين كاملين سون لي سيت الا ما كنتش كريي لي سيت لي زوتيليزاتور ديال اكادير باش يحلوا لا سيسيون ديالهم خصهم يمشيو حتى لا روكيت خصها تونفوي حتى الغابه وعاد يحل لا سيسيون ديالو واخا تحط عنده لو كونترولور دو دومين في اكادير بارفوا غيمشي كونتاكتي لي جون ديال لو كونترولور دو دومين ديال الغابه لحقاش علاش تو جير با لاكتيف ديريكتوري افيك لي سيت ملي كتكري في لاكتيف ديريكتوري دي سيت يعني تو كري دي سيت اشنو تتقول ليه لو سيت 1
او لو سيت اكادير كتبلاسي فيه لو كونترولور دو دومين. دونك لي سيت باش نشوفوهم اون ديتاي كاينين في لو موديل 14. خليو تما بعد غنشرح لكم غير اون بغيف ابورسو. لو سيت ملي كتحط فيه ان كونترولور دو دومين شنو تيجي ليوتيليزاتور فاش غيبغي يحل لا سيسيون ديالو ما كيبقاش يولي يدخل دائما للرابع، كيولي يدخل ديريكتومون ديال اكادير بحال لي كيشي اوتوماتيك. دونك لي كيشي اوتوماتيك شنو في بلاصه ما تمشي انت لا بنك ديريكتومون عندك انت اون كارت فيزا شينغل باغ اكزومبل، بلاصه ما تمشي انت دائما كتمشي انت لا بنك ديريكتومون ديالك tu peux avoir هذيك لا كارت شينغل دوزها في اي كونترولور دو دومين حداك. يعني لو بلو بروش tu utilises لو بلو بروش. داكشي اللي تيدير معاك لي سيت بلاصه ما تمشي تبقى تكونتاكتي نابورت كيل كونترولور دو دومين في اكادير ولا في رابا ولا هذا وانت في فاس باغ اكزومبل كتمشي لو بلو بروش اللي هو كاين فاس. لا بنك لا بلو بروش هي اللي كتكونتاكتيها. بيان سور لافورماسيون ملي كتجيك من لا باز دو دوني دي ان اس غادي نشوفوها من بعد. دي ان اس هو اللي تيقول لك سولون لادريس اي بي، سولون لادريس اي بي ديالك كيقول لك فين هو لو سيت ديالك. اوكي سولون لادريس اي بي ديالك كيقول لك لو كونترولور دو دومين اللي قريب لك انت هو هذا تيصيفط لك عنده ديريكت. دونك هذه هي لا جيستيون ديال لي سيت. هذا غير ان بريف ابيرسو ولكن اون ديتاي كاين في ان اوتر موديول. Donc, je me fais, donc c'est tout simplement qui présente une partie bien connectée de votre réseau, par exemple le site A, site B. La réplication qui a une réplication intra-site et inter-site. Donc, je peux configurer la réplication de le site A, les contrôleurs de domaine est répliqué مع بعضياتهم، ماشي كلشي répliqué مع كلشي. حيت إلا درت كلشي غير répliqué مع كلشي كتولي ان سورشارج ريزو. غنقول ليه شوف في لو سيت A ريبليكي ما بيناتهم بوحدهم ولو سيت بي بيناتهم بوحدهم، ولا ريبليكاسيون انتر سايت كدوز من لا لين لوي اولا من لا دي اس ال اللي هي ديك الخضراء تمايا كتكون هذوك لي تيت دو بون غادي نشوفهم من بعد. هاد لا تيت هادي ديال لو سيت ا كتكون في كتكومونيكي مع لا تيت ديال لو سيت بي بور ريبليكي داكشي اللي كاين انتر سايت. متفقين؟ دونك باش ما نديرش لا سورشارج سيغ ديك لا لين لوي الخضراء كنريبليكي ما بين هاد لي كونترولور دو دومين ديال ا بوحدهم وما بين لي دومين بي بوحدهم و entre les deux sites كنريبليكي ما بين غير هاد لي دو كونترولور دو دومين. متفقين؟ Passons vers le slide suivant. L'arborescence. ورد معايا البال الله يرضي عليك l'arborescence ولا فوري. دونك باش نفهموها دوزو لا فوري وغنرجعو لاربوريسونس. سيرو لو سلايد سويفون ديال لا فوري نفهموها هي الاولى عاد نرجعو لاربوريسونس. لارفوري فيها بليزيور اربوريسونس. متفقين؟ يعني بليزيور دومين. دابا فهمنا الدومين شنو هو، عرفنا بانه ماروك بوان كوم باغ اكزومبل سي ان دومين interne بوان ماروك بوان كوم. هذا شنو هو؟ سي ان دومين اونفون كتسمى دومين اونفون. اوكي interne بوان ماروك بوان كوم و ماروك بوان كوم وهادشي كامل داخلين في سكون لابيل اون فوري. لا فوري كامله سميتها ماروك. جو بو نسميها ماروك بوان ام ا باغ اكزومبل. وسط من لا فوري ماروك بوان ام ا عندي لي دومين ماروك بوان كوم و انترن بوان كوم لي سو دومين ولا لي دومين اونفون. ولكن في لا فوري راه ماشي اوبليجي دائما تبع لا نوميناسيون دي ان اس. هذه هي لاربوريسونس. لاربوريسونس هي ملي كنتبع لانترن بوان ماروك بوان كوم ا دي بوان انترن يعني جيتيليز لو ميم نون دي ان اس دو راسين كيبقى ديما ماروك بوان ام ا. متفقين؟ ولكن في لا فوري جو بو افوار ماروك بوان ام ا كازا بوان ام ا اولا باغ اكزومبل باش نفهموها مزيان لا فوري كامله سميتها ماروك بوان ام ا. لا فوري غنكري فيها دومين كازا بوان ام ا، غنكري فيها رابا بوان ام ا، غنكري فيها اكادير بوان ام ا. ورد معايا البال غنكري اونفون سميتو غنكري انترن بوان اكادير بوان ام ا. متفقين؟ دونك ماروك وكازا ورابا واكادير واخا سو سون دو دومين ديفيرون تيبان لك انت دومين ديفيرون. متفقين؟ ولكن راه كلهم مومبر دو لا ميم فوري. هادي كنستعملوها ملي كنحتاجو اون نوميناسيون اكسترن. ما خصناش نتبعو لي من لا سو سون با دي زونفون سي حسن نو نو سو سون با دي زونفون. لا يرضيك لي زونفون هما ملي تنهضرو على لا ميم نوميناسيون دي ان اس يعني انترن سي ان انفون ديال اكادير بوان ام. كازا سي با ان انفون دو رابا à le même niveau ديال كازا هو le même niveau ديال رابا هو le même niveau ديال اكادير. رجع معايا السلايد اللي قبل منه ديال لاربوريسونس. شوف معايا دوك لي دومين اللي كاينين تمايا. كاين بروسوير بوان كوم وكاين تريد سيرش بوان نت وكاين
anatricia.research.net. Donc si tu continues à utiliser la même nomination DNS يعني كتبقى محتفظ على لو نون DNS راسين هذه كتسمى une arborescence. ولكن الا خرجتي على نوميناسيون DNS utiliser un autre nom DNS ديك الساعه كنوليو نهضروا على une forêt. متفقين؟ arborescence راه ماشي هي دوك لي 3 arborescence غير tracesearch.net و anatricia.research.net هذيك هي l'arborescence. اما هذاك prospere.com بوحدو. دونك الا جمعتهم هما كاملين في لافوري يعني الا دزتي في داك لو سلايد غتشوف تما كاين عندك دو زاربوريسونس ما كاينينش فيهم السميات تما اربوريسونس ا و اربوريسونس بي. رد معايا البال كاين واحد لو ليان ما بين لي دو تيت. سي اون ايماجين باغ اكزومبل تما كاينه كازا ورابا كازا بوان ام ا ورابا بوان ام ا شاك دومين كازا بوان ام عنده لي زونفون ديالو ورابا بوان ام عنده لي زونفون ديالو ولكن بما انهم كينسميو لا ميم فوغي دونك راه حتى هما اوكي نسميوها دي فخيغ او دي سي حسن ماشي مشكل دي فخيغ لانه علاش كاينه اون غولاسيون دابروباسيون اونتر او يعني لي زوتيليزاتور ديال رابا ils peuvent accéder les ressources ديال كازا sans aucun problème. Les utilisateurs ديال كازا ils peuvent accéder لرابا علاش parce qu'ils sont dans la même forêt عندهم une relation d'approbation un trust يعني les utilisateurs ديال كازا ils sont approuvés في la base d'annuaire ديال les utilisateurs ديال رابا sans aucun problème لحقاش كلك داخل في الفوري كامله. ولكن الا كانت اون فوري ديستانك او اون فوري ديستانك وبغيتي تدخل من ليتيليزاتور لا دونك الله يرضي عليك رد معايا البال لي زوبجي يوتيليزاتور اورديناتور قلنا كاينين في اون باز دو دوني ان تي دي اس. اون باز دو دوني ان تي دي اس gérée par un contrôleur de domaine. Un contrôleur de domaine gère une nomination de domaine. Les domaines ce sont maroc.com, google.com et ainsi de suite. On peut avoir une forêt multiple domaines qui a plusieurs domaines, ok? Et on peut avoir une arborescence avec le même nom de domaine continu, ce qu'on parle parents, enfants, et ainsi de suite. Et on peut avoir des noms distincts. يعني واحد nomination دي ان اس بشكل و nomination دي ان اس بشكل ولكن ماشي مشكل كلهم داخلين ce sont des frères لحقاش كلهم كينتميو لا ميم فوري. Passons vers le slide suivant. Le catalogue global. نخليونا في هذاك رابا وكازا مزيان. رابا بوان ام ا وكازا بوان ام ا كينتميو لا ميم فوري اللي هي ماروك. متفقين؟ لي كونترولور دو دومين ديال غابا كيريبليكيو لو دومين غابا. متفقين؟ لي كونترولور دو دومين ديال كازا كيريبليكيو كازا. ولكن de mesures de sécurité ou pour une mesure de haute disponibilité, je peux configurer les contrôleurs de domaine ديال غابا en tant que catalogue global. شنو هو catalogue global? C'est tout simplement il a une partie ديال l'autre domaine. متفقين؟ دابا شنو عندك في السلايد تما؟ كاين دومين ا و دومين بي. في الدومين ا ديك باس اللي كتشوف فيها تما ديال الدومين ا راه هي الدومين بي. يعني une partie من الدومين بي les attributs les plus utilisés في الدومين بي كاينين في الدومين ا. يعني par exemple نعطيك ان اكزومبل واحد ليوتيليزاتور كاين في الدومين ا اوكي بغى اكسيدي للدومين بي اوكي دونك بيان سور شنو كاين باش غادي تبغي تاكسيدي شنو غادي يدير لو دومين بي لو كونترولور دو دومين بي باش غيفيريفي معاك ليدونتيتي ديالك غيمشي كونتاكتي لو كونترولور دو دومين ديال ا يقول لها جي واحد ليوتيليزاتور من عندكم اخويا من الرباط راه بغى اكسيدي لواحد لا ريسورس عندنا في كازا واش هو السي حسن ولا ماشي هو السي حسن اي سيدي هو السي حسن ماشي مشكل هذه سون كاتالوج جلوبال بلا كاتالوج جلوبال. ولكن الا درت كاتالوج جلوبال ما غنحتاج كل مره غيجي عندي حسن ولا 121 من رابا يبغي اكسيدي لشي كاين لي براتيك في الاخر ان شاء الله غادي نديروه في الاخر يبغي اكسيدي لكازا الا بغى اكسيدي لعندي ما يمكنش خص دائما كونتاكتي انا داك الكونترولور دو دومين. ولكن لا عندي كاتالوج جلوبال ما غنبقاش ديما نحتاجو علاش لان جي ديجا اون بارتي من لو دومين ديال كازا من لو دومين ا راه هي ديك الباس اللي كتبان لكم تما غادي نفيريفي غير في ديك الباس. يعني علاش الا كانت اون كونيكسيون لا كونيكسيون اونتر لو دومين ا لو دومين بي ديك لا لي لوي ما خداماش ما نقدرش نحبس ليوتيليزاتور. علاش لان ديجا انا عارف هذاك السي حسن راه هو من الدومين ديال الرابع. علاش لان عندي اون بارتي من هذاك لو دومين. دونك si je configure un contrôleur de domaine en tant que catalogue global c'est tout simplement pour copier la partie des domaines اللي كاينين معايا في la même forêt. الا عندك اون فوري فيها multiple domaines
pour copier les parties اللي كاينين في les autres domaines خصك تكونفيغوري الكاتالوج جلوبال. واليوتيليتي ديالو شرحتها لكم، يعني باش ما بقاش الا جاني يوتيليزاتور مره بغى يدخل لكازا ما بقاش ديما نسول لي كونترولور دو دومين ديال جوست كازا كوسي فوالا، ما بقاش نكون نسول دائما كازا نسولو واش هاد ليوتيليزاتور صحيح ولا ما صحيحش. ديجا انا عارف انا هذيك لا بارتي دومين. دونك هاد الكاتالوج جلوبال اولا هاد لو كونتوني هذا الا كانت عندك لا ميم فوري je peux pas créer un catalogue global pour avoir une partition ديال un domaine اللي كاين في une autre forêt. كنهضروا في لا فوري ديالنا بوحدها. سلايد سويفون. نيفو فونكسيونيل شنو باقي عندي؟ نيفو فونكسيونيل ططط مزيان. لا لوسون 3 ما غاديش نديرها. دونك لي نيفو فونكسيونيل. دونك pour fonctionner avec un certain ce qu'on appelle avec un certain utilité, لا نوفوتي كتزاد كل مره كيزيدوا لنا مايكروسوفت شي حاجه كيخترعوا باغ اكزومبل ولا كيكتشفوا ولا كي ديفلوبي بليتو اون ابليكاسيون جديده كتزاد في ان نيفو فونكسيونيل. دونك بور ترافايي افيك 2008 خص لي نيفو فونكسيونيل يكون عندك 2008 اي انسي دو سويت. دونك لي نيفو فونكسيونيل عندنا ديال لافوري وعندنا ديال لو دومين. دونك لي نيفو فونكسيونيل كاين ويندوز 2000 2003 2008 2008 ار 2 وكاين دابا ويندوز 2012. Donc, si vous voulez travailler avec le niveau fonctionnel Windows 2000, vous devez avoir les serveurs execute 2000 serveurs. Si vous voulez travailler avec le niveau fonctionnel Windows Server 2003, vous devez avoir des serveurs qui s'installent sur Windows Server 2003. Le niveau fonctionnel 2008, c'est que les serveurs qu'on fait en 2008. Par exemple, si j'ai le niveau fonctionnel Server 2008, je ne peux pas installer un serveur avec 2003 en tant que contrôleur de domaine. الله يرضيك. ماشي سيرفر مومبر. الا كان ان سيرفر غانستالي فيه اون ابليكاسيون اس كيل ماشي مشكل، تانستالي فيه 2000 ماشي مشكل. ولكن انا لو نيفو فونكسيونيل ديالي هو ويندوز سيرفر 2008 وبغيت انستالي ان سيرفر افيك 2003 ولا هذا نو، خصو يكون الا كان كونترولور دو دومين لا، خصو يكون افيك لو ميم نيفو ديال لو نيفو فونكسيونيل. من بعد غادي تشوفوا بانه لي نيفو شاك نيفو كاين دي نوفوتي ديالو، فهمتي؟ لان النيفو فونكسيونيل كيزيد دي زاتريبيو بالشيما باش كيفونكسيوني. دونك هادي كنشوفوهم من بعد. Donc les partitions d'application telles que le DNS. Donc flintds.dit, je peux créer une partition d'application DNS باش ملي بغيت ريبليكا DNS ما يتريبليكاش بلا ريبليكاسيون DNS ديالها. كاينه ان ريبليكاسيون DNS ما كنهضروش عليها، ولكن لا زون ديال لو دومين ديالي بغيت تريبليكا مع لاكتيف ديريكتوري. دونك جو بو ايطوندر هذيك لا بارتيسيون ديالي ونكري فيها اون بارتيسيون DNS. شفتوا هذيك الباس اللي تزاد تمايا، هذيك الباس هي ديال الكاتالوج جلوبال. الا ما عندكش كاتالوج جلوبال ما غتلقاش ديك لا بارتيسيون باس. Il a un catalogue global à faire passe. Donc, bien sûr, Active Directory DNS, il travaille étroitement. L'Active Directory, il utilise DNS pour travailler. Donc, d'abord, c'est la partie DNS ديالو تكون معاه. Ok? الله يحفظك ودي سلام، أنا عارف اللي كاين. Donc, slide suivant. La relation d'approbation. Donc, il a une forêt externe ou une forêt externe. Deux forêts, ok? On brille les utilisateurs. Exemple, نعطيك un exemple. Par exemple, l'ONCF.ma ou l'OCP.ma. حنا كنعرفوا بان l'OCP كيستعملوا لي تران ديال l'ONCF. بغيت اسيدي واحد لي زوتيليزاتور ولا لي ادمينستراتور ديال l'OCP ياكسيديو l'ONCF. بيان سور هادو راه كاملين سو سون دي فوري ديستان. علاش l'ONCF ولا l'OCP ما يمكنش يكونوا في فوري وحده، متفقين؟ هادي فوري وهادي فوري. ولكن pour avoir l'accès, les utilisateurs de l'OCP يدخلوا l'ONCF, خصني créer ce qu'on appelle la relation d'approbation. Donc la relation d'approbation, شنو كدير؟ كتبروفي ليا لي جون ديال l'OCP. ملي كنكريها l'ONCF تيولي عارف l'OCP والOCP تتولي عارفه l'ONCF بيان سور الا كانت بيديريكسيونيل. الا كانت بيديريكسيونيل لي دو يعرفوا بعضياتهم. الا كانت اوني ديريكسيونيل شوف انت لو شيما اللي مدير نتايا. دونك باغ اكزومبل في لو شيما اللي عطينا حنايا تمايا، دونك عندك ان دومين ابروفي و ان دومين اوتوريزي ابروفي. دونك هذاك ان سول شيما. ديما دير العكس ولا فهمها بالطريقه اللي غادي نشرحها لك انا. الا كانت لو ان سي اف ابروف او ان سي اف ابروف لو ان دي ا، دونك فهمها غير من لو نون ديالها غتفهمها. انا جابروف لو ان دي ا، انا جو في كونفيونس او جون دو لو ان دي ا. يعني شنو خص يوقع في الاخر؟ خص لي زوتيليزاتور ديال لو ان دي ا هما اللي غيأكسيديو لعندي. كاين اللي تيفهمها بالطريقه ديال جابروف
وكاين اللي كيفهمها بالسهم. الا قلت لك او ان سي اف ابروف او ان دي العكس، ليوتيليزاتور ديال او ان دي كي اكسيديو لو ان سي اف. فوالا بحال عطيتهم الباج. Lorsque je dis ONCF approuve ONDA, donc je donne une approbation, je donne une attestation, je donne un badge, comme il dit Hassan, pour les gens de l'ONDA pour accéder à mes ressources. J'approuve un ONDA pour accéder à mes ressources. Ça fait? Donc, il y a la relation d'approbation. Donc, des questions. Sinon, on passe vers ce qu'on appelle. انا ماشي ما دخلش ادمين. عطيوني سميتو، عطيوني سكون ابل دوكيمون نبارطاجي لو دوكيمون ا بريزونطاسيون. وي اخوان لي زادمين عطيوني بريزونطاسيون. فوالا بيرو. ميرسي بوكو سي اشرف جو سي با شكون اللي عطاني لا بريزونطاسيون. لا بانت لا بريزونطاسيون عطيوني 5 سيل فو بلاي. مازال. دونك اون اتوندون لي جون اللي عندهم الفيرتوال بي سي téléchargé 2008 يطابيو واحد. اللي موجد الفيرتوال بي سي ولا الفي ام ار ولا الفيرتوال بوكس انسي كو ليماج ديال ويندوز 2008 ار 2 يطابي لنا واحد. ها 3 جون 4 5 6 مزيان اسيدي الحمد لله. بعدا كاينين دي جون اللي موجدين 2003 سي سي كوميم. وي سي لا ميم شوز. حنا غادي نشوف لي شوز اللي غنديرو في دي سي برومو ابدل ديرهم حتى في 2003 لا ميم شوز. انا غير متفرج. لا انت عندك خدمتك دي سي دونجي، خدمتك انت بوحدها. دونك ردوا معايا البال. دونك اون فا لونسي سكون ابل فيرتوال بي سي ولا في ام ار. دونك فيرتوال بي سي فين هو؟ وي طك فيرتوال بي سي. Mais c'est automatiquement يعطيكم un assistant pour ajouter une nouvelle machine. دونك سويفون يلا ردوا معايا البال اللي لونسا معايا راه ما كيبان والو. وتبعوا معايا بلو فوكال، ما عندي ما ندير لكم. مازال واخا سيدي نتسناو. يلا نتسناو حتى شكون. راه سمعت لويز راني كنتسنى. حيدتو ليا الدوكيمون. عاد رد ليا الدوكيمون غير راني افيشي. بلاتي نخرج ونعاود ندخل. صبر. تا واحد يدير ليا الريد وواحد يحيد ليا الريد. ما علينا. صيفط. الور بيرو اسبيرو انا دوز دابا. سانك مزيان. دونك اون لونس فيرتوال بي سي. دونك برومييرمون تيعطينا لاسيستون. دونك نديرو سويفون. بيان سور créer un ordinateur virtuel. سويفون كتعطيه لو نون دو لورديناتور فيرتويل. سويفون. هنا كتختاروا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديرو 2003 ولا هذا ماشي مشكل. هذا غير بوغ لو سيستيم. ريغلي لا ميموار فيف. الناس اللي عندهم لا ميموار ناقصه شي شويه ينقصوها ولا يزيدوها. اكزومبل انا جو بو ميتر 1024 يعني 1 جيجا. سويفون. بيان سور هنا غيقول لك ان ديسك دور اكزيستون. نقول ليه لا، ان نوفو ديسك دور فيرتويل. هذه ما تغلطوش فيها الله يرضي عليكم. ان نوفو ديسك دور فيرتويل. سويفون. لا يقول لك الشيما فين غتحط لي ديسك ماشي مشكل. غتقول لها خليه فين ما لحتيه. سويفون. Et terminé. Donc, je vous attends. Une fois que lancé ou terminé, tapez les 1-1. يلا اللي كري لا ماشين فيرتويل كو سا سيغ في ام ار ولا فيرتويل بوكس ولا هذا. تبارك الله سي كراف. عندك جوج نقاط زايدين. تبارك الله سي مارس عندك نقطة واحدة بارك عليك. وانت السوفونتي عندك زيرو. سي فيصل دير مجتهد. اش تعطي لس جيب ورقة. قبل ما ديماريو لا ماشين فيرتويل غديروا لي بارامتر. سوف كنقول
دونك قبل ما نديماريو لي ماشين فيرتويال غادي نديرو باغامتر. دونك في باغامتر غنمشي لهاد لو ليكتور سي دي دي في دي. دونك غادي نكونيكتي ليه اون ايماج ايزو. تا هذا فيرتوال بي سي، ديزولي. فيرتوال بي سي كنمشيو ليه لاكسيون. فين هي فيرتوال بي سي تا كديماري لا ماشين وعاد تجي دير سي دي. المهم صافي بحال فيها والو. دونك كديماري لا ماشين وكدير سي دي كابتوري ليماج ايزو. دونك ديك الساعه كتمشيو تعطيو نتوما ليماج ايزو اللي عندكم ديال ويندوز 2008 ار 2. دونك اسيدي ديرو دوكيمون طرافاي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يلا الاورديناتور ما بانش. دي ايماج ايزو. اوكي السلام عليكم. انا ما كنشوف لا عليك لا ريد لا والو. شكون اللي خرج كاين ريد على كورابيكا؟ عاد دابا عاد داروا الدونجي، حيدوا الدونجي نيت. هاكا خويا تفضل السي كورابيكا، راه ما عليكش الريد، راه على الكونيكسيون. المايك فري اخويا، عا ما تخلاش. تفضل السي كورابيكا، المايك فري اخويا، ميرسي. اوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديزولي الخوت على هاد لابان. سي تو سامبلومون داك الفي ام ام بوان 6 ديال فيرتوال بي سي هو اللي كريي لي واحد لو كراش ديال السيستم. طلعت اون باج بلو الى داك الفيشي في ام ام بوان 6 لانه هذاك هو الفيشي ديال لا فيرتواليزاسيون. دونك هذاك البي سي فيرتوال ماشي كومباتيبل مع ويندوز 8. دونك اول مره كيعطينا هذا البروبليم هذا. سي بور سا اصلا مايكروسوفت كتقول لك ما تانستاليوش. المهم انا غادي نكمل معكم في ام وير. دونك في ام وير ورك ستيشن. فوالا. دونك اتاشيتو ليماج ايسو الاخوان. اتاشيتو ليماج ايسو ديال ويندوز 2008. ديماريتو لانستالاسيون. دونك لانستالاسيون ديالها سي سامبل، ما كيبان والو. تيست ديال الدوكيمون. ويت مزيان. دونك اتاشيتو ليماج ايزو ياك. دونك ديماريو لا ماشين ديالكم اوتوماتيكمون غيتلونسا لانستالاسيون ديال ويندوز 2008 سيرفر. دونك لانستالاسيون سي سامبل بحال اي ويندوز، كو سوا ويندوز 7 ولا فيستا. سي كو دي سويفون جاكسبت. غتوصلوا لواحد لابارتي ديال الا كانت عندكم اون سي جامي ليست ديال الاو اس ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون. انستاليو ستاندار فيرسيون كومبليت. هاد شي واحد انستالي فيكم فيرسيون مينيمال راه ويندوز كور. اوكي الكي ما ديروش بلا ما ديروا الكي. دونك انا غنديماري هاد لا ماشين كي ديجا انستالي ونتسناكم حتى كنتانستاليو هذاك. واخا نورمالمون دو توت فاسون نتوما غادي تانستاليو وانا غادي ندوز معكم التي بي هنايا اون سلايد. وديك الساعه ديروا لي تي بي عندكم نتوما ملي تساليو لانستالاسيون ديال 2008 سيرفر. متفقين معايا؟ كلشي متفق معايا؟ كاين شي واحد غير محتاج شي شرح كومون انستالي ويندوز 2008؟ وراه سي سامبل. شكون اللي باقي ما اتاشاش الايماج ايزو؟ شكون باقي ما اتاشاش الايماج ايزو؟ واحد. فيرتوال بي سي عندك ولا في ام وير؟ فيرتوال بي سي ولا في ام وير؟ جاوب السي مروكو. اوكي صافا سي بون. دونك كلشي الله يرضي عليك اللي دوز هاد لابارتي لونسا لانستالاسيون ديال 2008 يطابي لي واحد باش نشوف واش نقدر نبدا ولا ما نبداش. لي لانستالاسيون ديال 2008 يطابي لي شي واحد. عندي سي بي 32 بيت واش يخدم؟ انا عندي سي بي اللي مصيبه كحله. اللي عنده سي بي 32 بيت ما يخدمش ليه الار 2. اللي عنده سي بي 32 بيت ما غيخدمش ليه الار 2. خصك 2008 عادي اكس 86 سين هاد القضيه يعني. خصكم 2008 الاول ماشي الار 2. خصكم 2008 العادي. ويندوز 8 الا كان 64 واش البروسيسور ديالك 64. الا كان عندك بيسي بورطابل من لي جينيراسيون جداد راه 100% 64. البروسيسور ماشي لو سيستيم. واخا يكون عندك لو سيستيم 32
le processeur est-ce qu'il supporte la virtualisation. نسينا هاد القضية، نسينا هاد القضية هادي نسيناها. المهم اسمحوا لي انا نسيت هاد القضية هادي، خصنا نبدلو لي ليان، قلبوا على ان ليان بوغ تيليشارجي 2008 x86. وسمحوا لي انا غادي ندير معكم لو تي بي اون سلايد، يعني غير اون دوكيومونطاسيون نتوما غادي تشوفوا من بعد. اوكي متفقين؟ دونك اللي عنده ال 64 لا فيرتواليزاسيون راه غادي يدوز، اللي ما داش ليه الله يرضي عليكم يعاود يتيليشارجي ويندوز 2008. راه الاخوان غادي يحاولوا يشوفوا لكم ان ليان بور ويندوز 2008 اكس 86 الله يرضي عليكم، يعاود يتيليشارجي هذا. دونك سمحوا لي انا ما غادي ندير. دونك اون باس فيغ لو تي بي كونترول انسرت. دونك غادي ندخل ل 2008 2.3.por. Donc, est-ce que tout le monde peut visualiser le contenu? Oui, مزيان. Donc, هذا هو 2008 serveur. Donc, هذه هي la première installation. Une fois qu'installé, كتبقى dedans. Donc, premièrement, avant de commencer, il faut utiliser une adresse IP statique. Donc, clique droit sur la carte réseau, centre de réseau et partage. Modifier les paramètres de la carte. Propriété. الناس اللي عارفين كيفاش يبدلوا TCP IP راه مزيان. TCP IP ونعطيو une adresse IP عادية 192.168.2.1 par exemple. باسريل ولا هذا ماشي مشكل، واخا مغاديش نستعملوها. 1.1.1 DNS 212.217.0.1 par exemple. Donc الله يرضي عليكم نوطيو شنو avertissement la passer par défaut n'est pas sur le même. Ah oui, 2. Donc نوطيو premièrement avant d'installer Active Directory. اللي صلح على داكشي الدوكيومونطاسيون انا كنشرح، وبالنسبه للدوكيومون غادي يبان عندك بشويه بشويه باش يبان لك كومون فيغ سا. دونك برومييرمون مشيت كليك دغوا سيغ لا ماشين داك لا كارت ريزو ديالي بلا دغوات سونتر دو ريزو بارطاج. من بعد عطاني لو سونتر دو ريزو بارطاج، مشيت على اليسار درت موديفي لي بارامتر دو لا كارت، كليكيت بلا دغوات على لا كارت ديالي درت بروبريتي، مشيت لي بارامتر تي سي بي اي بي ودرت لي بارامتر ديال لادريساج اللي بغيت. دونك كتختار اون ادريس من عندكم. متفقين؟ دونك هذا ان ليان تورنت بوغ اكس 86. ميرسي بوكو دي 621 سمحنا بزاف. دونك بوغ انستالي اكتيف ديريكتوري لا فاموز كوموند démarrer exécuter dc promo. دونك الله يرضي عليكم démarrer exécuter dc promo نوطيوها dc promo. هادي هي لا كوموند pour installer. Donc c'est tout simplement domaine controller promotion. Promouvoir un contrôleur de domaine. Indiquer DC promo. Lancer. Donc on attend les fichiers binaires et charger. يلا سيدي يلا يلا. شحال عطي لهاد الماشين انا؟ عطيها 2 جيجا مش ام في. لا غير كنسكت مرة تنسكت en attendant يتشارج لي فيشي بينار ديال لاكتيف ديريكتوري. يا الله يا الله جيسبر كو ان بتي بو فهمتو شي شويه، واخا لا شوز ان بتي بو كومبليكي بالنسبه لاكتيف ديريكتوري. الناس اللي ديجا عرفوا فيه شي حاجه دونك ان بتي بو غيكون عندهم ان لي برون دي زاكي، خداو دي زاكي الحمد لله اليوم. سينو اون سي جامي ماشي ضروري اننا غادي نكون شي حاجه صافا مزيان. ويلا واخا تكون غتانستالي الداتا
عيلي عيلي يا مال حبيبي مالو عليا كتسجل الدونجي سجل صيفطني خلاق عمرك شي فورماتور تيغني هو انا حبيبي ديما ندير يا العالي يا ربي ها لاباس ها هو تلونسا مزيان دونك هذا سي لو مود افونسي ما غاديش نكونشيو حنا بالنسبه لنا دونك سويفون هنا ان بتي بو ابيرسو سور لاكتيف ديريكتوري شنو هو سويفون دونك انا شنو تيطلب منا واش اون فوري اكزيستون ولا كريي ان نوفو دومين دون اون نوفيل فوري علاش لانه ملي بغيت انستالي ان كونترولور دو دومين وديجا عندك لا فوري كتختار هذه وكتقول ليه واش اجوتي ان كونترولور دو دومين جديد ولا اجوتي ان نوفو دومين يعني الا كانت عندك اون فوري فيها رابع وبغيت اجوتي واحد الدومين جديد غادي نختار هذه ديال كازا ولكن الا بغيت ناجوتي غير ان كونترولور دو دومين كنقول لي اجوتي ان كونترولور دو دومين ومن بعد غادي نعطيه لو نون دو دومين دونك حنا ما عندناش ان نوفو كونترول ما عندناش دومين قديم دونك كنقول لك كري ان دومين جديد اون فوري جديده دونك هذه كومبليتمون لو نون كومبلي ديال لا فوري اي لو دومين دونك جو في ميتر باغ اكزومبل ماروك كمبيوتر اقرا ار اس بي دونك ام ا اي ار بوان لوكال سويفون دونك هذه فيريفيكاسيون ديال لا ديسپونيبيليتي غادي يشوف في لو ريزو ديالك انت واش كاين ديجا ان دومين واخد هاد لو نو هذا متفقين واش ديجا ان دومين واخد لو نو الا ما لقاش غادي يدوزنا فيريفيكاسيون يا دار ما كاين حتى حاجه سيتينغ هاد لا كارت هادي فين كونيكتي هادي فانس داكشي علاش كتعطل دونك فاميلي زيرو فوالا هنا غيقول لي نيفو فونكسيونيل اللي باغي تخدم به امتى غنختار 2003 الا كانوا عندي دي كونترولور دو دومين باقي في السيرفر 2003 دونك حنا اون ترافاي افيك 2008 ار 2 اون بو اوتيليزي 2008 ار 2 لانه فيه بليزيور افونتاج تزادو فيه دونك سويفون اناليز دو لا كونفيغوراسيون دي ان اس شوف واش عندك دي ان اس ولا لا quelque chose ici donc on continue analyse de la configuration DNS يلا دونك هنا غيقول لك شنو غادي تانستالي بار ديفو دونك هنا نقدر نانستالي لو كونترولور دو دومين سون سيرفر دي ان اس اوكي ولكن انا محتاج لو سيرفر دي ان اس علاش لانه هو باش غادي ندير لا ريزوليسيون ديال لي نون ديالي هنا كاتالوج جلوبال مديكوشي لحقاش عندك ان سول فوري يلا فوري جديده امتى غتحتاج الكاتالوج جلوبال الا كان عندك ملتيبل دومين متفقين دونك سويفون عاوتاني اناليز دو الكونفيغ ويلي واش تبع هادي دونك هنا شنو البروبليم اللي غيعطيك هنايا امبوسيبل دو كريي اون ديليغاسيون بور سو سيرفور دي ان اس هذه غنشوفوها في ان موديل من بعد ولكن غنشرحها لكم دابا سي تو سامبلومون لحقاش ما عنديش اون اوتوريزاسيون اون نا با نوتر اي بي اون دي ان اس كيفاش نوتر اي بي اون دي ان اس كندير لا علاش غادي ندير لادريس اي بي ديالي في دي ان زعما هاد ليغور ديالي هاد ليغور اللي طلعت لي كدير واش على ود هاد ليغور سي واش على ود هاد ليغور نو هاد ليغور سي تو سامبلومون باسكو جي با نقدر نكون فهمتك انت شنو بغيتي تقول انت هضرتي معايا اون مود افونسي يعني ما عنديش لونجسترومون ان اس لونجسترومون ديال لادريس اي بي ديالي فين ولكن ما كملتيش باش يفهموا الناس ما عنديش اون ديليغاسيون من لي روت لي دي ان اس روت شنو هما لي دي ان اس روت هما لي دي ان اس مونديو ديال لو موند كاينين 13 سيرفور دي ان اس او موند اونتي هما اللي كيجيريو لي نون دو دومين دونك فاش كنكري ان نون دو دومين جديد خصني اون ديليغاسيون باش نستعملو على برا تيست كاين الصوت تيست 5 دونك باش نستعمل لو دومين ديالي على برا خصني اون ديليغاسيون من عند لي سيرفور مونديو انا لي ديليغاسيون اللي كناخذو حنا في المغرب منين تناخذها من عند ماروك تيليكوم علاش لحقاش اون كري باغ اكزومبل كازا بوان ام ا راه ديجا بوان ام ا سي ان دومين ديجا ماروك تيليكوم خدات لوتوريزاسيون من عند لي سيرفور مونديو بوغ جيري بوان ام ا دونك اي حاجه تحت من بوان ام ا يعني لي زونفون ديال بوان ام ا سي ماروك تيليكوم كي لو جير اوكي دونك انا فاش غادي نبغي نكريي ماروك بوان ام ا اون طونك دومين خصني ناخذ اون ديليغاسيون
payante, bien sûr, c'est une délégation payante. Je prends une délégation à partir de Maroc Télécom pour avoir avec le nom de domaine utilisé à l'extérieur. ولكن بالنسبة لنا حنايا ما عندناش هذا البروبليم لحقاش on va l'utiliser seulement en local. Donc هنا نقول لي c'est pas grave, je vais continuer. هنا هذا l'emplacement ديال NTDS و 6 فول كيف ما قلت لكم قبيله هذاك NTDS je peux par exemple parcourir ونصيفطو لدي دو بوان ولا هذا. دونك انا ما عنديش هذا لو مود باس. الله يرضي عليكم اغلبيه لي جون لي زادمينستراتور ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون كيغلطوا كيسحابهم لو مود باس اللي تنديرو هنا راه هو لو مود باس باش غنوليو ندخلو ادمينستراتور. نو سي كومبليتمون فو. سي لو مود باس دو لا ريستوراسيون اكتيف ديريكتوري. لحقاش ملي كنخرج انا باغ اكزومبل عندي الكونترولور دو دومين وقع فيه بروبليم وكنديماريه كنعرفو حنا لو démarrage en mode sans échec, le démarrage de la dernière configuration 5-5. 5 donc 2 1 2 يا ربي مشكلة. donc j'attends une fois 5-5 5-5 s'il te plaît 5-5 مزيان رجع من le mot de passe. هذاك le mot de passe c'est pas le mot de passe ديال l'administrateur باش غتولي تجير Active Directory. هذاك le mot de passe utilisé ce qu'on appelle le mode de restauration Active Directory. فاش كتولو ديماري لي ماشين ديالكم كتعرفوا مود سون ايشيك مود ديرنيير مود كونفيغوراسيون لي كونترولور دو دومين عندهم ان مود حتى هما سميتو مود دو ريستوراسيون اكتيف ديريكتوري. في لو مود دو ريستوراسيون اكتيف ديريكتوري لو مود باس اللي غيطلب منك ماشي هو لو مود باس ادمينستراتور. غيطلب منك هاد لو مود باس اللي كنديرو حنا فيه دابا. المود باس اللي كديرو هنا ماشي هو لو مود باس اللي غتاخد في الادمينستراتور. Là, par exemple, je travaille avec 1, 2, 3 pôle en tant que mot de passe. Là, je peux mettre password. ومن بعد ملي غندخل بالادمينستراتور ما ندخلش باسورد غندخل ب 1 2 3 بول. ولكن قول لي كيفاش جاب هو ديك 1 2 3 بول ملي ما غاديش ندخل انا هنا. من بعد هذاك الادمينستراتور اش ما مود باس كيدير لي باش نشرحها لك. سي تو سامبلومون كيمشي كيفيريفي لا سام لوكال ديالك. l'administrateur باش انستالي سي لاكتيف ديريكتوري كياخد لو مود باس ديالو كيحطو في لاصام. يعني لو مود باس دو l'administrateur لوكال باش داخل انا دابا قبل ما نانستالي لاكتيف ديريكتوري نفسه هو المود باس اللي غيولي عندي من بعد ديال l'administrateur ديال لونتربريز اكتيف ديريكتوري. متفقين؟ مي هاد لو مود باس الله يرضي عليك سي با لو مود باس ادمينستراتور سي لو مود باس دو ريستوراسيون دي سيرفيس دو دوني اكتيف ديريكتوري. متفقين؟ suivant. Donc هنا كيعطيني لي زانفورماسيون اللي درت. جو بو اكسبورتي هاد لي بارامتر غادي نشوفوهم من بعد. لي بارامتر ديالي جو بو لي زوتيليزي في ان ويندوز كور et je peux mettre suivant et bien sûr l'installation démarre ديال l'active directory. Donc en attendant l'installation qu'il finit نفيريفيو هذاك لي فيشي اللي حطيت. دونك هادو هما لي زانفورماسيون. dc install new forest permission لان قلنا لي نوفيل فوري. Replicate for a new domain, bien sûr le domaine هو اللي غيتريبليكا. New domain c'est la forêt هي اللي جديدة. New domain سميتو MAR يعني Maroc Computer. Donc غلط donc MCAR désolé. De toute façon un nom de domaine MAR.local. Le niveau fonctionnel de la forêt هو 2008 R2 هو numéro 4 لأن 2000 2003 2008 2008 R2. Niveau fonctionnel domaine c'est le même. واش installer DNS oui. واش كونفيغري كاتالوج جلوبال وي لان كوشيتهم. واش كرييت ديليغاسيون دانس ما عنديش لا ديليغاسيون هضرنا على قبيله نو. داتابيز لو شيمان ديال لا باز دو دوني ان تي دي اس الشيمان ديال ان تي دي اس لوغ الشيمان ديال سيس فول. لو مود باس ديال ريكوبيراسيون ديال لي سيرفيس دو دومين اكتيف ديريكتوري هنا تيخليها خاويه لان بار ميزور دو سيكوريتي ديالك خاويه. حتى كتجي نتا نهار غتبغي تستعمل هاد الفيشي هذا كتعمرو بلي مود باس اللي بغيتي. بيان سور ران تايم هذا روبوت بيان سور الا سالا غادي ندير ليه يس. دونك هذا هو الفيشي اللي عندي ديال لا كونفيغوراسيون اكتيف ديريكتوري. دونك هذا ما كان بالنسبه للانستالاسيون ديال الاكتيف ديريكتوري. جيسبر كو لو كور الحمد لله داز مزيان. دونك اون فا بروندر اون بتيت ديال 10 minutes en attendant l'active directory تانستالا.
ملي غادي تانستالا جو في بروندر لو مايك ونوريكم لاكتيف ديال كسوري من بعد كي داير، ونكملوا ان شاء الله في دوطخ سيونس لا بغا الله. هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اوكي، شكرا الاخ ديالنا كورابيكا، تحيه للاخوان الاخوات اللي معنا. شي ورضا الاخوان، الله يخليكم. الاخ ديالنا السي كورابيكا، خذ وقيتك اخويا، اشرب شي كاس ديال الماء وشي كوير راك تسكني واقيلا، راه كتجر. تبارك الله على اخي كورابيكا، شكرا يا اخي، وتحيه للجميع اللي التحقوا بنا. دونك كنا طوندو الاخ ديالنا كورابيكا ياخذ النفس ديالو وان شاء الله ويرجع مع الاخوان. ميرسي الاخوان. دونك فوالا، المهم الاخوان يسمحوا لنا الاخوان على الراد. دونك كنا طوندو بما رجع الاخ ديالنا كورابيكا. دونك هو الاخوان، واش كنتو ديجا مانستالين نتوما هاد كنتو ديجا مانستالين السيرفر؟